بعد وراني نفتح في ال live خويا. واش راك خويا مريقل؟ هذا وين اخوتي ما سلام تعيطوليش. ميرال، مرحبا مرحبا كاع الجماعة في الله، والسلام عليكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. اهلا. ماشي نسمع. راك تسمع فيا ولا ماك تسمع؟ هكذا نسمع. كيفاش شوية. حمزة ça va مريقل الامور؟ يا ايوب خلينا نصورح هذوك يا درك. صاحبي bien لاباس. والله لا رحمة ربي كيديروا. عاودي ديروا لنا شي قلوب شي قلوب، سكرونا الهدف الله يحفظكم، قلب ما كاش، قلب واحد ما كاش، سكرونا الهدف الله يحفظكم. ما تعيطوليش. ما نسمع فيك. ما يعيطوا لي يا حمزة. عاودي ديروا لنا قلوب سكرونا الهدف الله يحفظكم، يلا يلا قلوبكم، يلا يلا يلا، شكون الاول؟ شكون الاول؟ يلا يلا يلا، عبيدو عبيدو الاول كاع. حنا نفتحوا سكرونا الهدف، يلا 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 سكرونا الهدف خوتي الله يحفظكم. واحد واحد، لا قولي بلا قولي بلا قولي بلا قولي، يلا لا كوبيت لا كوبيت لا كوبيت، ديرنا شي لا قولي بالله يحفظكم، لا قولي. أول مرة اللي نديرها هذه تاع لا قولي بخوتي. كيفاش لا قولي؟ واش ça va خوتي؟ لا قولي بلا قولي بلا قولي بلا قولي لا قولي بجديدة هذه ما فهمتهاش كيفاش. يلا لا قولي يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا حبيبي، كيف حالك؟ هلا والله، تلعبون جولة أحكام. حسام ماشي حسام. أحكام سلخ. ما عندنا داعمين. اسكت برك، كوف روحك كوف روحك. وش تقول؟ ما عندي داعمين، عندك داعمين؟ ايه ايه. ما نمشي ما نمشي يسلو علاه، ما نمشي يسلو علاه، ما فهمتش. في حد ثاني يلعب معك؟ ايه يلا دوين اجيب. يلا احنا نربحوهم حمزة normal، ثقة في النفس النجاح على بالك. الثقة خوتي لا قولي ما كاش. ها يا خوتي تهلوا تهلوا لا قولي كيما قلت لكم. هلا والله، welcome. اهلا وسهلا. welcome to دبي. هذا في كورونا هذا. راه كورونا هذا. من وين؟ احكام احكام صرخ احكام لا كورين هلا احكام لا كورين. يلا احكام صرخ كفو حمزة، كاش حاجة نتلاقاو في راك. يلا يلا لا كورين. يلا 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 مليحة فيا خالتي ما تبارطاجيش ال live دوك يجي سكرت. يلا بوخشتا بشتا لقشت بوخشتا شتا صادق صادق انت صادق. شد واحد كيصيبني واحد بالكواعط كتيبان ندير welcome welcome يا الامير. اوب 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 طارق ابن الديرة، يا ابن الديرة يا ابن الديرة to screen يجيك الان داعم. العالم اللي باب العالم اللي باب هذو يطرشونا هذو. يقولوا لنا ما نحس هذا. ها هو تلاقوا في الفراج هذو ولا شدونا. خوتي تكباس تكباس. يلا تلاقوا في الفراج هذو ما كان والو هذو. يلا خوتي تكباس عاونوا هيا طلعوا طلعوا تكباس خوتي يلا. خوتي بارطاجينا شوية بارطاجينا. يلا ما يربحونا الشاشة يلا عطيهم ياسين زين الله يحفظك ياسين. ما عندهم والو عندك الدعم والله ما عرفت انا راه ناقص. بارطاجوا لعز الدين بارطاجوا الجماعة. وعز الدين والله الله اخترت عليها عمره طويلة رجلي. ما عندهم دعم والو حمزة يتلقوها لنا. هادي ما كان والو ما يحاولش يطلعوا بينا. نزل نزل الارواح تلقاهم كي نوري لهم التليفون زوجي يعرفوا. mise à jour جديد، تاش mise à jour؟ والله ما درت وانا mise à jour جديد زعما نديرو قبل ال live، والله ما درتو نسيتو. والله ما على باليش بيه. normal ياك ما عليه والو. علاش راهي بوكي؟ لا لا normal عادي. لا كوبيد يلا لا كوبيد لا كوبيد لا كوبيس شوية لا كوبيس لا كوبيس لا كوبيد لا كوبيد. شكون اللي يخدم السوق عكيد، شكون اللي طلع Non ميكون والو. صح ويلز، ميرسي مريقل صاحبي، الله يحفظك. هراي هراي وهراي هراي هراي هراي. الشيخ ابراهيم بغاش يجي اليوم. ابراهيم ها؟ ابراهيم بغاش يجي اليوم. والله ما نعرف، وراني نفتح انا ما عيطلبش privé اصلا. زكروت تكوب في ال live. هلا تكوب. ريبوندي اي. معليش خليه. يدحولي يا دلالي يا دلالي يا دلالي يا دلالي يا دلالي، يا صوري انا يا بفرنسا الباك يا هذا صوري. وين سوزان ça va؟ Ça va انت؟ مليحة ça va. يا دلالي ايوا يا صوري انا يا في وهر المشاوب، هذا صوري يا دلالي يا دلالي يا دلالي يا دلالي يا دلالي. دي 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 يا توحشت المحديد انا، يا توحشت بوقادير الشاوب، هذا صغري هذا صغري انا في مرسي الشاب يا ابن عمي. ضربوا على الهاتف خوتي، ضربوا على الهاتف، واحد ما يعرفش يضرب على الهاتف. ضربوا على الهاتف. عندك la voix تاع ميمو العباسي direct. هذه هضره كيفاه ميرسي. الله يعزك لينا، الله يكبر بك، يحبك لينا. ايوه كي راكم دايرين؟ راكم ملاح؟ والله انا ça va لاباس. Ça va وانتوما؟ لاباس في فلان محديد. والله لا بالبيان، انت راك مليح لاباس. هايا انا عرفت نوري لهم، انا ماني عارف الهدف ذاك يجي داير حتى نوري لهم. انا قال لك دير الهدف، درت الهدف. ايوا مليح الهدف مليح. في حياتي ما درتش، ما كاينش راه 1 على 10. وشو هما شاك داير الهدف؟ شو قادوا لك دايروا؟ انا داير القلب هذاك اللي يطلع هكا، مصور عند الهدف. دوكا نولي. صح من بعد. اسمه صح حبيبي، صح اخي سلام، سامح. يتهلا. صح اختي، صح. من بعد. صح صح. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. كيفاه المحدث كيفاه؟ كيفاه؟ normal عادي. كلشي كيما قال الحرجاني برك انا مجربين. قلت لي احمد. ايه normal بالعكس. عاقل راك داير الهدف ودير لهم جوج سبوع، دير جوج سبوع هدف مليح. السبوع وين نسيبهم لي؟ خلقوهم لي وين؟ اليد اللي تطلع هكا تطلع قلب، اليد اللي تطلع قلب، ما كاش عندهم هذيك هما قلب هكا يطلع باليد، قلب يطلع باليد هكا، ما عندهمش هذاك هو. هذاك اللي فيه 300 شتاوها ماشي بزاف مليح. ايه ما فيش 300 فيه 100 وليدي، ما فيش 300 فيه 100. نقول خاوتي راكم 1100، ما كاينش كاع اللي عنده القلب هذاك اللي ينطلق هكا. خلينا نشوفوا خاوتي، خلينا نشوفوا، انا خايكم، خلينا نشوفوا. دير ماتش يخرج فيه les matchs بزاف هذاك حمزة، يديروا الهدف بصح كيكونوا les matchs مليح. دير les matchs لعب ولا شوف معاهم تلعب. اهلا طعام ولا قهوة هنا toujours. انا نقدر نسهر بلا قهوة، بيت مع الدجاج لاباس ولا غيامه الحمد لله. هادي الشعب ذاك يقرف، هادي الشعب ذاك يقرف حرام مارتيفاني وتضرب بالزلزله ما يعطيك ورده، وكي يبغي يرخي، كي يبغي يرخي مداري يسرقوا من الصناديق ويجيبوا لي. كي عقر الشعب ما عندك ما السلام الشيخ ابراهيم، اش رايك؟ السلام ورحمة الله. خير بليك. الشعب راه معقر اليوم بليك، الشعب ما راش في نهارو اليوم. على غير خير ان شاء الله. هادي التلفزيون تاع الهدف هكا يعطوني دوك قلوبه والله واحد ما تحرك. ها واحد تحرك، ها واحد تحرك. واحد يتحرك يا ودي الله يحفظك. هذا وين واحد يتحرك يسموه. هذا وين واحد يتحرك. حقه مرسي. حتى واحد ما سقت عليا البارح، مال حبيبي ما دارش ال live، المرض تكسر والو. أمور خيي ودي ودي والله العظيم لا رانا ناسيين رواحنا. خاوتي هذوما قلب كيما اللي دارتو ليا، كيما اللي دارتو الأخت كريمة. اي والله لا رانا ناسيين رواحنا. شوف احبابي كاع قالوا لي مالك البارح، مالك قال لي حمزة هذا اللي تهضر عليه وتضرب عليه وتقول لهم راه مريض وما قادش يجي، قال لي même pas ما نطقكش. اختي راكم تشوفوا على حساب القلوب. يا خويا يقول لك صاحبك وانت تعرفه بلي صاحبك كيغيب ويتفكرك. انا تعرف والله يحفظك، والله يحفظك، غلطة عليك العزيز. هذا كاين واحد انس عبدي راك مبلوكيه. والله ما على بالي، راه هنا يكتب لي في ال commentaire ويعاود قال لي قال كلمة ما عجبتنيش ولا حاجة. انا ما عنديش modérateur، انا نروح نشوف غاية بالك كاش ما قال كلمة، انا ما نبلوكيش. ميرسي بلوكي باللي c'est bon c'est bon c'est bon. سمعت كافي. خاطرش كاين اللي الناس كيما يعايروا حمزة غادي يعايروني انا، نبلوكيهم اللي يبلوكيهم حمزة. D'accord oui. فتحي سلام l'équipe احبابنا. لا احترم واش دروك بحسابني راه مبوكي حمزة. راني نخمم parce que واحد كتب لي message وراني نخمم، اقسم لك بالله واحد كتب لي message راني نخمم. ما فهمنا والو، ما فهمنا والو اخويا، ما فهمنا والو في ذا الشعب. ذكرت من بعد نجيبها، من بعد نجيبها خوتي ماشي دروك. راه داير وعلى بالي صاحبي يبغي يرقب بوكا بوبوسه معاكم. انا والله ما على بالي. partagez لي عزتي، partagez لي رمضان صاحبي. خوتنا احبابي اللي راكم هنا، شفتوني البارح ما جيت وكاع على غالب كنت عيان، هاو ساعة دوك انا في بالكم كبسوا لي وديروا لي، راكم هنا الله يبارك ما شاء الله، راه عندي غير 15. الله يبارك. هيا كاع مع بعض، كاع مع بعض، يلا. حاجة share، حاجة شي يقول لك حمزة، share ال live حاجة هكا. ولا والو حموده، ولا والو انت خويا حموده. حمزة واحد قال لي انا التيك توك درت على جال حمزة باك راني ما نطلع ما نهبط نبقى غير عنده. الله يسلمك، الله يكبر بك ان شاء الله، الله يخليك ليا ان شاء الله. فتحي الله يحفظكم. شاشره وليكم والله لا مرابحينها، شاشره بقوة. شاشره غير دوك نطلعوهم، كاع نطلعوهم اليوم. حلونا بيبيشا قالت لكم حلونا تقولون انت بالراسي. share يلا خوتي تكبس partage راكم راكدين خوتي. الوحيدين اللي راكم راكدين هما تحركوا شوية خوتي، كاع مع بعض، كاع مع بعض. صادق حرك لنا النيفلات، صادق حرك ذاك الحية فوق. علي صاحبي كي نقول لك عيط الزكروت جيب زكروت. الله يحفظك الصادق. رضا حمزة dédicace لعمي موسى. عمي موسى grande dédicace والمحنه دارت سوسة. يا سيدي بريك الله يحفظك. وراني نشوف فيهم واه. حلوة ميرسي دينا. يلا والله ما نعرف. ميرسي خالتي ربي يحفظك. صورة بلدية. زاكي خويا. كان. لا انت يا اختي، انت يا اللي زوم هذه هضره، انت يا اختي العزيزة كنتي حاضره معايا بالدنيا وما فيها، هذه هضره احلى ميرال. خوتي هي اسامة عز الدين، عز الدين الدين. حمزة عاودته مصباح، راه عندنا قيسيان عاودته. يا رياح. دوك تبغي تروح وين تروح قولي ندي صاحبي. يا و contrat على مومو lavage. تاع البلاد هنا ويروح للسينيغال. جعفر الله يحفظك والله تبارك الله فيك حبيبي، وكاع ناس راهم يكبسوا لنا ولا مش راهم يكبسوا لنا. بيبيشا بيبيشا كي قالت لكم حلو الدبل والله ما يغلطك. بيبيشا كي قالت لكم حلو الدبل والله ما يغلطك. دينا بالله شكرا احمد صاحبي، شكرا ابراهيم. انا مش نقول له. بيبيشا نموت عليك العز، الله يكبر بك يا بيبيشا، الله يحفظك، الله يعلي مقامك ان شاء الله، الله يعطيك ما تتمنى ان شاء الله. ديروا من الهدف، ما تنساوليش الهدف. والله يا بيبيشا والله كفيتي ووفيتي، وفيتي بوعدك. قالت لهم فتحوا ال double وعرفت باللي كاينه حاجة. كفيتي وفيتي يا بيبيشا. عنده commentaire. صاي اجبد شو الباب بالله. خويا ربي يحفظك، ربي يحفظك. يا سلام يا سلام يا سلام، يا للروعه يا للروعه يا للروعه بيبيشا وبيبيشا، ابهرتني ابهرتيني. يا لا لا على بيبيشا، يا لا لا يا لا لا يا لا لا بيبيشا والكل يتكلم. شكرا لك، الله ينورك، الله يكبر بك، الله يحفظك. مقادير الطيب الله يحفظك ان شاء الله. مقادير الطيوان هذه هو راه معنا. السلام عليكم ايوب خويا، السلام عليكم خويا ايوب قلبي والله يونس العز، والله خويا الله يحفظك. شوية كباس خوتي، شوية كباس بارطاجونا الله. يا بيبيشا خديجة ميرسي، والله احلى بيبيشا، والله الله يحفظك. عز الدين les hommes فاني خويا، كاع les hommes، كاع احلى مكبسين، احلى ناس. نقول لك حذاري الجحفله، حذاري يا شباب الجحفله، حذاري يا شباب. شدوا سمير، قول لي سمير. شكرا. قلوبك راسي، قلوبك. سمير كوافير، سمير كوافير تاع ماني حمزة. عندي واحد صاحبي عزيز عليا والله لا في شحال، قال لي ابراهيم دير لي dédicace ما عند حمزة، خليه تدير فيديو تاعك ورسله لي. سمير مغني، سمير كوافير مغنيه، ناس مغنيه. على راسي خويا، على راسي. وانا كاع شتا نكون انا يحترم الناس كاع يقولوا لي دير لنا dédicace، انا ما قريت، ماني ممثل ماني مغني. شوف هذيك الرحمة من عند الله، شوف هذيك الرحمة كي تجي من عند الله تعالى. الحمد لله يا ربي. شوف ماني قاري، ما رحت الجامعة، ما درت métier، ما درت ديبلوم، ويعيطوا لي الناس النوامر دير لنا dédicace. واش نكون انا؟ يا للمحبة الخالصة من عند الله. يا ونفرح نموت، نقول له غدوه ندير لك dédicace ليك وللولايه تاعك وللجوارين عماتك، غدوه كاع ندير لك dédicace اللي يسوى اللي ما يسواش. اللي يسوى اللي ما يسواش. والله يا بليك، والله يا بليك، قسما بالله يا بليك، يا بليك يقبضوني الناس يبعثوا لي les messages وقالت كينيا les messages، هذا واحد خاصو عملية، واحد خاصو الدواء، واحد خاصو، نبدا نضحك انايا، نبدا نقول انا هاد الناس الحياة تاع عيوني وكل ماني والو، يدير les messages اللي هنايا، وهذا خاصو دواء، هذا خاصو عملية، هذا راه باغي يطلق ويقول لي شوف لي مع نسابي، هذا يقول لي شوف لي مع السيد باغي يخدمني. والله كيما نقول هذا يقول لي شوف لي بالك السيد الا بالك يخدمني انت يحشم منك، نروح نحشم السيد حتى يعشي خدام. واحد يقول لي يا ودي خاصني ذيك، خاصني الملي، والله العظيم. وكاين اللي ما نطيقش الله غالب، وكاين اللي اقسم لك بالله ونبدا نضحك، اقسم بالله. ما شاء الله يا هذه واحد عيط لي على خاتم، عيط نعيط للناس وما لحقت، قال لي حمزة عندي السمانه هذه على السبت اللي فات، قال لي رايح الخاتم والله ما نسعاها، قال لي نحوسي وحده تاع 1.5 مليون ولا، وجاني الضرب ياسر. وقلت لواحد السيد، قلت له الا بغيت دير الخير في واحد باغي يخطب، قال لي يا ودي من بعد الوقت السيد ضيق. اقسم بالله حسيت روحي كيما ما وفيتش ما وفيتلوش الطلب تاعو، اقسم بالله حسيت روحي خسرت له في حقه، نحشم دروك بان نعيط له ولا، اقسم بالله والله غالب، والله غالب. الناس فاني حليلها، الناس فاني حليلها. ابراهيم والله نحن ربي نصبر الناس قسما بالله اقسم والله، خاطر تقول راني باريها، تقول راني باريها ونطبر للناس، هذا اللي يملو 50 مليون وهذا 200 وهذا 100 وانا 100 مليون توكب عليا في المنام. اسمع حمزة الواحد، حمزة هذا ال plaisir، هذا ال plaisir اللي تهضر عليه، هذا يسلكك كيما الشعرة من العجين. كاين الخير اللي تنالوه هنايا والخير اللي تنالوه عند ربي سبحانه، ما تعمرش كاع راسك. سمعت في بيتا قالت لك خاصها السيد، والله حمزة قوينا عليك، والله قوينا عليك العزيزة، قوينا عليك العزيزة، bien sûr بليك قويت عليك. واخويا. وعندي والله عندي ناس مساكين. هذوك اطفال القمر هذوك، هذاك الماسك اللي يديروا هذاك شحال يدير السومه تاعو؟ والله ما يتمشوا به برا. ان شاء الله. والله شوف والله شوف على بالي عيطوا لي عندها واحد التوجور ولا على ذاك الياغوت تاع صحاب ال conserve في البلاد، والله لا عيطوا لي خاوتي اللي يقدر يدبر لي هذاك الياغوت، نسيت كيفاش يسموه، تاع صحاب ال conserve عيطوا لي من البلاد. وعيطوا لي على واحد السبته تشد الظهر والكرش وقاعد كينيا اللي عندهم الدواره خارجه وكاع تشد السبته عريضة وتزير la gaine حمزة la gaine هذيك. عيطوا لي المراة قليله، وعيطوا لي واحد اللي مع la شريطه. لا كثرتي بزاف شو contre. وعيطوا لي صعب لي كي كون نهدر على تهدر علاه، خلوني نهدر، خلوني كاع واحد نهدر معاه. la gaine la gaine خليني نهدر معايا. ايه وصلوني على هذيك اللي تيجي يدير الخير يجيبهم من عند la pharmacie، وصلوني على les yaourts conserve، والله راهم في سيمانه مأكدين لي عليه بزاف، وراهم معيطين لي هبطوا معيطين لي على واحد الدواء l'ordonnance راهي عندي، اللي يتصل بيا في الخاصة على واحد الدواء l'ordonnance راهي عندي. بعثوا لي l'ordonnance عندي زوج، على زوج l'ordonnance راهم عندي اللي يقدر. وراهم معيطين لي انا كمال ديزاد قال لي نجيب لهم، قال لي قول له نجيب لهم، بالك راه هابط je pense. قول له خويا راه معيط لي عليه بزاف، والله غير عيطوا لي هذه السيمانة، عيطوا لي عليه. من بوقادر هذا، من بوقادر اللي نقول لك عليه، الجماعة الناس هذو منين هذو؟ معليش كل واحد من تاع الياغوت هذاك تاع ال conserve هذاك مشلف. كيفاش باش تلقى سكتة كل البلاد هو في مارسيل كيفاش كيسموه هذاك البيوميل non كيسموه. اسمع من بعد نبعث لك ال compte تاعو هذا كمال ديزاد، هذا compte معاه وهابط قال لك الا انا نهبط معايا. المهم الياغوت عندي حوالي 30 باطا خويا، لا عندك 30 باطا خويا ماذا بيك تبعثها لي. فورتيمال لطفي ندير لك abonné، لطفي ندير لك abonné لا عندك فورتيمال فورتيمال voilà، بعثنا منه المرة اللي فاتت فورتيمال، بعثنا منه فورتيمال يجي هو هو شغل فيتامين مليح ليهم وصايب. حمزة اسمع، السيد قال لك يبعث لي غير الماركة برك، خلي لك الوسم تاعو نبعثه لك في الاخر، قال لك بعث لي غير الماركة برك انا نهبطهم معايا. خاوتي ما خلوني نقرا les commentaires تاع الناس اللي تعاون، ما ظلوش قدور اللي ما قدور راح ال live راه هو خديرو، اللي بغى قدور يروح لقدور، قدور غير تشوفوه غير معايا ولا ما ينشافش. خلوني نقرا les commentaires تاع الناس اللي بيديروا الخير، الله يرحم والديكم. اللي بغى قدور ها راه وين يا قدور يروح ليه ولا يطلع ليه للصحراء. سمعتوني خاوتي؟ l'ordonnance نرسلها لك صاحبي، والله نرسل لك l'ordonnance، انا درت لك abonné. غلطت اختي العزيزة، نرسل لك نرسلهم لك، هاي راكي déjà راكي abonnée معايا. نرسلها لها نفهم. سمعتوني خاوتي؟ ما تعرضوش للناس، ما تعرضوش للناس كي راهم قول لهم يدعوا الشيباني تاعي راه مريض، يدعوا له بالشفاء، قول لهم. الله يشافي ايوب، ادعوا له البوي ايوب، الله يشافيه ان شاء الله، راه ان شاء الله راه كيما ختانا بيضاء ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي طهور ان شاء الله. كمل بعث له واحد فاني صاحبي وحبيبي مسكين وجاري فاني مو والله توفات، هو راه هنا في ديار الغربة ما هبطش مسكين، عندها اليوم 2 jours دفنوها يامس، فاني ادعوا لها بالرحمة. وما تبيو العام اللي فات مسكين وما هبطش، وزادت ما تتمو يامس وما هبطش والله العظيم. تعرف المرورية تاع الغربة عيطت له الساعة مسكين هدرت معاه والله العظيم، ما تعرف ما تتمو بيو ما هبطش، دير في بالك باللي ما راهيش حاجة سهلة والله. غير واحد هنا راه معايا ثاني كاين من بالعباس، نفس الهضرة اللي تقول فيها صرات كاين الوقت بينه وبين مو بويو، والله ما هو ود مسكين راه لهنا. الله اكبر. ايه مش حاجة سهلة والله، ما حاجة سهلة. صعيبة. حمزة اوك هنايا لك راه مكبس عندي كمال ديزاد، هذا بعث له الماركة في دير له abonné، بعث له الماركة في ال privé انا اخوك، parce que هو من بوقادير وراه هابط، قال لك يهبط مع الياغوت هذا ولا شتاو. وانا وين نسيب كمال ديزاد درك؟ ادخل لازم هو يكومونتي عندها يقول راني جاي من عندك. ما خرجليش تاع الداعي من عندك، ما خرجليش. ميدو صراحة. او في المحديد ذاك انا كي دير l'équipe، تسيب سيد مو محديد هنايا او ال troisième. D'accord. كمال DZ. عندي معلومة من الارجام. كمال واه d'accord، راني درت له abonné d'accord. ايوا من بعد يبعث لك هو في ال privé يقول لك انا هو اللي محتاجك صاحبي، من بعد ان شاء الله. خاصو مليار باش يدير مشروع. ويطيح لي حمزة، واحد خاصو غير مليار، قال لك خاصني غير مليار برك بين ندير مشروع. يا راجل. العود حمزة. عبد النور. ها؟ عبد النور العود. اهلا وسهلا، واه بيدير جولة رسمية واه. ويتا مازال هزا دير à l'avance طلق les vidéos كاع بيت لما. ان شاء الله بعد 20 يوم ولا ان شاء الله ندير جولة رسمية. ايه دير الفيديو يا حمزة، دير الفيديو البكري. نزلت الحق العالمية. الله ندير جولة ان شاء الله. الله حد. جوجو السلام، مومو سلام. اذا كاين شي واحد ساكن سويسرا ومهود نشري له فورتيمان. غلطه والله مانيش عارف سويسرا والله ماني عارف العزيزة. كاين واقيلا واحد الله اعلم. كاين واحد الله اعلم بعث لي من بعد message. الله اعلم الله اعلم يدخل جنيف. اوه الزين العمر الله يحفظكم ان شاء الله. اوه نسيت كاع ال double ونسيت روحي. نسيت كاع. Merci merci merci. بيبيشا دايما والله ما تنساني، بيبيشا والله ما تنساني. الماركة برك لو ام السيد مش عارف الماركة برك. ميرسي عيسى الله يعزك. حمزة واحد قال لك dédicace الناس الراجم. الراجم الراجم الرجام. الرجام رجام تعرفهم؟ هي هما الراجم راك بيترجم بليس هنا عندي الرجام. انا من الرجام يا اخو، انا من الرجام. صحيح. اسم سيلت. واه من الرجام. اسم سيلت. اسم سيلت. بلادك دير لها dédicace راهي بالسايق. dédicace ليك. الناس تسم سيلت، ناس تسم سيلت ولا رجام وناس فيالار. وبرج بنعم. نعيط لك الساعة امني بغيت نهضر مع صاحبي ساعة ما طحت en panne ب l'auto درت لها kit l'embrayage. معليش معليش غدوه اروح ان شاء الله. الناس بقادير ناس الهرافه. Merci merci قلوبكم. قلت لك بوعلام ناس ثنية الحد. يحصل على ثنية الحد. وعليكم السلام. تحية جيجل، dédicace ناس جيجل. فاتي الناس ودير جيجل يا خويا. ناس الطيب. هيا روحوا كاع قولوا لنا من راكم تبعوا هكا باش نعرفوا. الحمد لله يقراو ولا نقراو يا راه. اقرا لي نقرا لك. سيفو حبيبي شاشره ما تنساوش. حمزة la blonde راهي dédicace la blonde قالت لك دير لي dédicace. Dédicace la blonde اختي la blonde اختي في الله وخلاص. خوتي والله كاع خوتي ما عندي وين نروح فيها. Dédicace ليك الناس وخلاص. ناس عاشا. ميرسي شنو حمزة قال لك dédicace الشهر. شطي اخويا الله يحفظهم. الرجال كاع حتى الممر كاع. هو الناس بالعطار. بالعطار مرحبا. ميلوز بوقادير معسكر خالد الله يحفظك. يبلغ تشيكو يبلغ خويا. ناس ميليزان البوخاندي وناس مسكينه. ناس الثورة الزراعية ناس غليزان. بوخاندي صاحبي. اسمع ناس الرمكه bien sûr بني وراخ. مصطفى بلينك ناس مستغالي مجاهر خمسة خماس. مجاهر دور ناس عين مراد. 0 2 14 كاع. ما كاش كاع مصغاني معدي انايا هذا. هذيك المواله كامل. كل واحد يلغى بالغا. اسمع ليا. فوضى منظمة على بالك. هذه هي فوضى منظمة. رانا على بالك رانا كيما القسم كي يخرج منه الشيخ ويبقاو الدراري يتغالاو. ناس كلامة. ناس اقبو اقبو يا حسر على اقبو. جيت للصديقيه انايا في بجاية اقبو الصديقيه. صدوقي صدوقي non صدوقي. ناس توقيرت. ناس سعيدة ناس مبروك. شتنا عليه. حرك انفرد لخلخ الحية. انقر من تحت. انقر. هاي الكلمة حتى هذه والله يا ودي. تفكري في البلاد في البلاد اللي نفوت تاعنا مثل ما يقول مدبر لخلخ. الله يحفظك عيسى جيجل دينا شكرا. dédicace ولاد بوغالم. بنساعد راه عندكم خالتي ثما الناس la famille بنساعد. في ذيك الحية بعثوا لي groupe في ذيك الحية خبروني بها اليوم نديرها ما تعملي حي. خذي هاي بعثوا لي groupe تاع عين تبدت حسين تاع الصون تاع الصون groupe حسين la coupe la coupe la coupe من عندكم شكون؟ voilà كي من هذا اللي طلع دروك شو قلت لي؟ واد سليم من عندكم دينا الله يحفظك. الناس اللي من 64 قادر دوك يلحقوا لي 64 قال بالخف ونجمعوا كاع علامة. يا خوتي ما قلتلكش لي طردقنا خوتي اجي تشوف رجعنا كاع نسيت. عيط ليا قال لي راه ما عندي الوارق ليا فيه 15000 متفرج. والوارق لي الشعب ضايع ضيعنا الوارق لي مش باغي نهدر وخلاص. والله الشعب هاي بيناتنا وكاع الشعب هو اللي طلعو خويا العزيز. الشعب ايوب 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 شوف انا سكر لي الملف دروك، سكر لي ذا الملف يرحم والديك، سكر لي الملف بليك. خليني ما تزيدني كلمة، خليني والله ما تزيدني كلمة. حمزة نهضروا كيما اتجاه المعاكس كيما تاع الجزيرة هكا نتناقشوا نحوصوا نوقفوا مع الناس ما نوقفوش مع الناس. ايه خليني ما نهدرش والله ما نهدر. الشعب ديرنا la coupe، ديرنا la coupe. امين الله يحفظك عبد الغالي. ديرنا la coupe انا ديرنا la coupe نجمعوا شوية مع خاوتنا، نجمعوا شوية وحشنا بالفايده ونعاونوا الناس، نعاونوا الناس ونهضروا اللي طقنا عليها كاع نديروها معكم، وانتم اللي طقوا عليها ديروها معنا. يد وحده ما تصفق. رانا متوانسين ومتعاونين. والله نبغيكم في الله، نبغيكم في الله وربي راه شاهد علينا. خويا جميع خلينا خلينا ابراهيم خلينا الناس يبغوا يستشفاو ويبغوا يقرعجوا قالت نروحوا لي live يقرعجوا. انا والله حمزة انا والله ما نبغي نستشفى مليار. لا لا والله كل واحد وربي كيفاش كاتب له كيفاش يعيش. بالحارة والشيحه ربي كاتب له يعيش رخيص. عصام بن ساعد انا عندي la famille بن ساعد فما حمزة حمزة dédicace للشطيه l'annexe. dédicace للشطيه ناس l'annexe وناس برطالي ناس عمي موسى. واحد العام خدمت في برطالي كانوا خيران السوناكوم بكري، كنت صغير انايا كنت نصنع خيران معاهم ثما لي سوناكوم في برطالي عليها وخرجت لي راني حاصل. اما لي اسمعوا لي اسمع لي ما ضلش واحد يقول كلمة من واحد من قلت لك كنت نخدم في برطالي. اما اللي في ال parc تاع خيران هذاك عنده طولي داخل يعاودوا خيران سوناكوم يديروا لهم دوك الجلب فوق على الطولات وعنده بورلي تما يعاودوا كراسة صافي. خيران كي يجوا من المستغالي وخيران تاع وهران يدخلوا ديك ما صاوحنا اللي يدير ال vidange اللي يفيريفي ال car اللي يروح للكراسه يفيريفيهم الخيط الطولي يفيريفي صوالح تريسيان يدور على الوانبو كاع خاص car يحرقوا فيه الوانبو الاثنين يطوروا كاع الاثنين تاع هذاك تفتك تفتك هذاك اللي يدو خارجي يروح تريسيان كل واحد يروح يقضي صوالحو. اما لي حنا ثم متراجعين الخدامة متراجعين واحد 10 ولا شكون؟ قلت لك. هذه تلفتوا لي كاع الهضرة، ما خليتونيش نكمل. رانا في الصوناكو مجلف. كمل. عيط الاخر ثاني ملي ما تعيطوش عليا، خلوني يرحم والديك، تليفوني صوني ملي تحت. يا حي يا حي، قلت لك هذاك مول الكيران، هذاك مول الكيران والله العظيم ندير les vidanges وندور بحال انا كي تجي كار ندور انا نروح direct الكراسة نحوس على الصرف هذاك اللي يطيح لهم وكاع ونفيريفي كاش واحد نسى فيستا كاش واحد نسى. اما هذاك مول ال restaurant قالنا مول الكار قالنا راني درت لكم restaurant، قالنا راني درت لكم restaurant، راني متفاهم معاه نخلصوا بالشهر، نتوما روحوا كولوا دائما عندكم فطور وحشة وما يهمنيش انا واش تاكلوا ولا صافي، هو يخلص معاه بالشهر. تا روح كل فطورك عادي، روح كل فطورك عادي، كي يلحق 12 كل فطورك عادي، هو يتخلص بالشهر. قال شحال من خدامه يجوها شحال يطيحوا لك في الشهر وياكلوا اللي طلع لهم. يا خويا يا خويا، تحسب خدموا لي كارطه تبع هذيك ال restaurant على 8 نروح عنده ناكل على 8. يقول ال restaurant قال لي ال parc قال له ما تخرجش، قال له ما تخرجنيش، قال له عندك واحد الخدام راه ياكل الصباح، قال له ما تخرجنيش، قال له الدنمارك يشتاكلها، قال له تاع كول تاع تخلص بالشهر، قال له راه ياكل على 8 ويرجع على 10 ويرجع معاهم على 12، قال له يزيد يرجع مرحتي كي يجي راه يدي حاجة في يده. والله العظيم برطالي جينا تدي حاجة في يدك والله العظيم. بعد درت l'accident بالموبيلات، تشوف هذو قاعد يقول accident من كاع، من ديك l'accident رحت بطلت على هواية، جاب لي خاصة للدار والله على هواية، قلت له بزاف عليا. تما السيد الصباح مازال ما استفتحش يبلع المرميطه تلحق انت الاول. والله العظيم داخله في الشهر راه انا كش حاجة نقول انا الخدام تاع ال parc وكاع تاع autorité بحاله، فاهم كيما تاع العسكر كيسموا هذيك ال caserne هذيك ال restaurant تاع العسكر كيف يعيطوا لها؟ Victoire. لا لا لا، المهم يقولها Victoire. لا لا يعيطوا لها الماس. شكون يفوت العسكر؟ الماس foyer، لا كيما foyer والماس. non كوزينه، كوزينه عندها واحد الاسم الكوزينة. ليك صحاب العسكر تاع السكر فيك بغيت تغسل الماعن هي زعما اللي ياكلوا فيها يسموها سماها ما بغات خافية ما تخرج انا la cantine الماس ولا ماني انا عندي واحد الاسم نعرفوا بها. حمزة l'ordinaire. لا لا كوربه يا وليدي الماس. عشان يسموها ارجع. لا لا ما تدخلوني في حيط. اعاشه magasin ماشي ال magasin. واحد راه يكتب لي الاعاشه ما فهمتش انا. هذاك Victoire كورفي non resto non كان الماس طبعا هذيك الكوزينة عندها هذا الاسم. المهم منجور منجور لا علينا. قول لك قلت لك يسموها راماس. قال لك واحد قال لك كوزينه يسموها الاعاشه، مانيش عارف. la cuisine قام كاش هنا العسكر قام كاش هنا في ال live. foyer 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 ديك فيه وكا زعما foyer في فرنسا بزاف foyer foyer هضر معاه foyer 100 وكري foyer ودخل داك foyer. روح حمزة روح ادبرنا في العودة، روح انا فاهمي ندبر. la cuisine la يا سيدي سلم عليك مع كمال بالحاج. ياسين بالحاج. ياسين صاحبي grande dédicace ليه ياسين. ياسين والله ياسين نروح ندير جدي عمادة ياسين خلاني ساعة message. ياسين خويا عظم الله اجركم ربي يصبركم ان شاء الله. جدي عمادة هنا في مارسي وشوف من ذاك المكتوب بويو اليوم راح، بويو اليوم راح، وجدة ماتت اليوم وماتت من وراه سبحان الله. غدوه نروحوا جدي. non هو قال لي عيال جدي الله يرحمه ويوسع عليه. ربي يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله. مصفوي منير شاشرة شوية نتلاقاو هيا من بعد. يا حبيبي تروح؟ نروح ندير دورة. هيا دير دورة في دوك شوية ندير دورة، وانا لازم تفركتوا هكا باه نعيشوا. والله لا عندك صح يا ايوب. نتلاقاو. هيا نتفركتوا دوك شوية نعاود نبعث لكم. هيا مريقلاي، هيا ومن بعد. هيا ابراهيم خويا لازم، السلام عليكم. هيا الله يحفظكم اخواتي، بارك الله فيكم. حمزة بعد ان شاء الله. صح هي من بعد ان شاء الله المحدث صح. يهبطوا حقك. الصبحة فيها la ville. هي على ville الصبحة. انا من تحت لتحت، جاي تحت جيت الدوش. جيت الدوش الله يبارك. السلام عليكم. هذا اللي ود معيزة، واحد راه معايا قال لي ود معيزة. سلام. انا هو ود معيزة. يا كيفاه جبدوك والله من الله فوق جبدوك الشيخ، عندي الناس راهي تطير هنا. سلام خويا، مرحبا بك. لا باس. راني داير لك abonné حمزة، رد لنا ال abonné برك. شكون اللي راه يهدر؟ انا ود معيزة؟ واه. تقول لي انا في جنبك الكاميرا وتقول لي انا. عطيني اسمك. انا يوسف دمعيزة. كامورا. اي هكا بنعرف لكم زوج. انا داير نرجع لك l'abonné ولا نرجع صاحبي. هذوك نفتح la cam، نهبط نريقل الضوء، نفتح la cam نهضروا مع خونا نقصروا. معليش مرحبا بك خويا، مرحبا بصاحبي. قلت لي تسكن مجد طريق ولا الجلالي؟ لا انا نسكن حدا الدوش. الدوش كاين دوش واحد في الصبحه. كاين واحد في الصبحه الدوش. نسكن حدا اشرف، سقسي اشرف يعرفني انا. دوش تاع خدام. واه دوش تاع خدام. وبالحول الحولي راه مليح. شكون؟ بالحول الحولي. ايه بالحول الحولي discothèque. واه بالحول سي خاصو. يا بالحول الله او نعمه بالله. انا كنت مثل ما كنت عند بالحول، نجي عند جيت بالحداده ندور مثل ما بالحداده. نجي عند المختار ذاك اللي بيع الدخان. ايه المختار راه فما كل مختار بصح. يا المختار راه هنا. كيف داير؟ سلام. حسين خو. خو c'est bien. حسين خو فما. يا الحسين وين جا؟ عنده واحد 3 اشهر ولا 4 اشهر. مالك 4 سنين، مالك تاع 4 سنين مالك. 3 اشهر ولا 4 اشهر. يعني على السيد راه يقول لي عنده 4 سنين، 3 اشهر ولا 4 اشهر ما با. ايه هيا بيا انا ما نلعبش جولات خاوتي، الله يحفظكم ان شاء الله. غير نطلع عليكم وصايم. صحيح. والله لا عندي صحابي راهم يخرجوا، ولا غير نطلع على خاوتي وخلاص. صحيح. الله يحفظكم خاوتي. صح. هيا من بعد الصبح، من بعد ان شاء الله. صح ان شاء الله. ان شاء الله. عليك اخويا، عليك اخويا. شو داون مع الخضر يجي. حمزة خويا رانا كخضرين يا خو. اي معاك سيدو لازال. السلام عليكم. ان بلاك صاحبي من الناس غاشي بوليده. واه الله يبارك. عندي صحابي تاع شلف انا حمزة شغل ناس ملاح. حمزة سيد امو يعني. الله يبارك فيك، الله يحفظك يا خويا. ça fait plaisir ورانا هنا. قلت لك نعرفك على بالي ما غير نعرفك بحمزة. هذا انسان جا هنايا ومشى راه باغي يخدم. تعارض قولوا جا هنا وتعارض. voilà هذا هو والاخر كيف كيف، هو ورجلي كيف كيف. لا هو ورجلي راه شي عليا انا والله ماني قابض معاها. والله العظيم. شوف الحاجة اللي حيرتني في الجزائر اللي تصيب واحد عنده محتوى ويخدم كيما تاك فوتوغراف كيما ابراهيم كدا كيما انت سيدو، malgré بالك يحسبوا ما عندكش محتوى، mais عندك محتوى كتضحك كدا bien. حمزة la comique. oui bien sûr هذاك domaine خو، هذا domaine تبان لك واحد هكذا. بصح انا اللي يعرف واش كاين حمزة عنده محتوى، يدخل هكذا نضحك les sujets كدا كل خطره حكاية شايف. مازال يتلاصاو يولي يطيح لهم باماتهم ومازال العجب، مازال العجب. السلام عليكم. اللي راه جاي كامل اللي فات. السلام عليكم. كي راكم دايرين لاباس؟ ما خفي اعلم. مازال الحكاية هذا وين بدات. هذا وين ça va. حمزة عوده، حمزة عجبتني، حمزة عوده عجبتني. حمزة حسوا على ذا النهار، حسوا على ذا النهار. الله كي راكم دايرين؟ لاباس راكم بخير؟ والله غايق. واش راك اخويا؟ لاباس؟ كي راك علي؟ ابراهيم والله توحشتك اخويا، وتوحشت ابراهيم، وتوحشت شوف لنا كاش restaurant خاصني خدمة. والله شو تعرف دير؟ تعرف تقلي البيض؟ نعرف كلش، نعرف البيض. بيض ساهل، بطاطا مقلية ساهل. انا ما درت. والله يا اخوتي شوف، خلونا معليش انا نتناقشوا ونهضروا زعما بس بكل طريقه. حبا كي يقولها حمزة بكل طريقه. والله سلام امين. en fait والله كل واحد وربي كيفاش كاتب له كيفاش يشيع، ولا كل واحد طاح مرحبا قال كل واحد وكيفه مكتوبة يجي كيما. انا الله يسهل عليه انسان ناجح، على الاخر ما كاينش يقيس حاشا. والله مانيش نهضر زعما بنهضر بصفة عامة، كل واحد وما يقول لك راه با يشيع، الاخر ما كاينش يقيس روحه في la poubelle وشاع. كل واحد وكيفه، كل واحد وربي. هذا قاس في la poubelle، هذا كله بيحوس خدمة. مانيش عليه، هو مانيش عليه ابراهيم، انا والله ماني عليه. صح. انا هذاك والله شوف انسان بالك هذا هو الهدف تاعو. كيما شوف انا تعلمت هذو الصوالح، تعلمت شوية من انوش مافيا، تعلمت شوية من الذكر الرجل انوش مافيا. قال لهم انا لازم دير روحك بهلول تشبع كسور، راك فاهم؟ donc كيما يقول لك حمزة تصيب كوميدي مثل علي، مثل الشيخ الكبير الفنان الكبير حمزة، ولا يبغي يدير les comiques وكاع الناس ما تتبعهش، يقول لك راك تشكل، راك تبهلل وكاع، راك فاهم؟ بصح هذاك الانسان تيبغي غير يشكل vraiment شكيل، الناس يبغوا على داك الشكل تاعه، راك فاهم؟ انا نسيب par exemple واحد تافه، يعني تافهة من تافهة، تيبه تافه، تيب عنده 12000 14000 28000 كا، وتصيب هذاك الانسان اللي يعطي نصائح ولا يعطي حاجة جديدة وكاع تصيب عنده ولا تصيب 10، تصيب 10 مسكين. هذه التافه مع ال problème مرة. انا ما هضرتش على السيد، انا ما هضرتش على السيد، وانا هضرت على الناس اللي يتبع، ما قلتش انا زعما شايف. الله غالب اخويا، داير خاطر داير صح مخدوم. راه كندير شوف بالك سيد محطم قنديل ما نعرفوش تعداه مسكين، الله يسهل عليه، ربي يسخر الله. الناس جات كاميرا جات صحته. مشان انا نهضر على دوك الناس لما يديروا عليه فيديو، روحوا نكشفوه، روحوا نكشفوه حتى تسيب طالع بارطاجوا. نقول لكم قال لك السيد راه مع مدام، علاه تما ما تروحوش مع مدامات؟ هو راه المشكل. دوكا ميديروا هما ميديروا بيه ال buzz. دوكا par exemple انا راني حاب ندير ال buzz، نعيط لهذا الورقلي ندير معاه contact، نقول له روح خويا ندير معاه فيديو. شايف الناس يدير دوكا هكذا، دوكا هذا الورقلي كاع راهم يحوسوا يتلاقاو معاه، كاع يديروا les vidéos معاه. شايف هذا هو ال problème. انا problème من فما، ماهيش problème في السيد وش. على كل حال، على كل حال، على كل حال، يا المليون يدير يا سلام. صحتك يا حمزة، صحتك، خاصك يكسبك. رجع عليك اللي دور علي، علي انا في قلبي دور. رحت السيدة تاع المليون ما يدير، رحت. هايس هايس. ايوا يا علي لو ما يدير. هايس. قصير برا. اسمع مليح، اسمع مليح، ما نسمع. حرق الدح، حرق الدح، حرق الدح. اي نقدر ندير باك، نقدر ندير باك. دير باك، ما يضحكش، ما يضحكش. هاكا راك مليح، ما يضحكش. هاكا راك. استغفر الله يا ربي. حاجي هذه والله ça fait plaisir والله. حمزة خونا والله حبيبنا، الله يجعل الخير ان شاء الله يا ربي. حمزة والله انسان محبوب حمزة والله العظيم، ماشي يقول لك والله انسان محبوب. ابراهيم خونا فاني حبيبنا وكاع والله ان شاء الله الخير. انتم والله العظيم ما شاء الله، انتم عندكم الشعب spécial يضحك ما شاء الله، وعندكم الله محترم والله. هذا الشكل هذا اللي شيء علي ماكش معول ترجع للتلفازه الجزائرية؟ لا مانيش معول. علاه؟ ها دروك انايا ولاو يعيطوا لي تاع باطل وكاع، وانا انسان مولا دراري وانسان رب العائلة، ما نطيقش من بعد الدراري باطل. سما كاين نخرج، ها كاين الناس تلعب باطل، كاين الناس. انا شحال من واحد، شحال من سكات عيطوا لي نلعب باطل. صح كنت célibataire، كنت نفوت في الوقت منا اللي حنا الفن نبغوه، ما نبغوش ماده، بغينا هكا رفاهيه، بغينا un don. بصح دروك ولا دروك يطلب ماده، لا تلعب بالدراهم ما تلعبش باطل على خاطرش انا l'expérience تلعب. دوكا انت شحال راك في ال domaine؟ شحال عندك؟ عندي 16 عام. يا 16 عام يا خويا، بالقليل كيما تديش الماما عندك في ال compte راهي عندك كاش 70، ما مسخرش. انا تخيلت ملي دخلوا الدراري ما خدمتش، ملي دخلوا الدراري ما خدمتش. علاه؟ نقول لك علاه، نقول لك علاه. انا عندي فايده تاعي من نلعب الحفلات برا، انا نلعب حفلات وين؟ في les hôtels في الصيف، ايام الصيفية، في les hôtels، في les restaurants، في البحر، la colonie، عسكر، جميعه. عندي تما عندي خدمه. بس هي الناس راهي تخدم دروك، الناس راهي تقرا، الناس راهي في ادارة، وين تلعب حفلات هي؟ فاهم؟ التلفزيون c'est publicité، التلفزيون هادو راهم يخدموا، هادو مثال شعبون ما راه يخدم، ولا خاوتنا كاع اللي راهم يخدموا سلسلة كي راهم يخدموا يدبروا sponsor ويروحوا الباهيه. انا عندي فيلم خسرت فيها دراهم، نديه الباهيه تقول لي نديه باطل، اللي قدبر sponsor. هذا sponsor سمعت بها هذه تاع sponsor. مثال شركة تاع نجمه، ولا شركة تاع سوناتراك، ولا شركة تاع اومو، ولا شركة تاع جامبو، تعطيك 500 مليون ولا 600 مليون، تقسم معها نص، تقسم معها نص. هيا كي دير، هيا كي دير. اسمع ولا غير سيري واش هو يقول لك؟ انا كنت في هذا ال domaine. انا نقول لك ايه، انا شوف انا كنت ندير théâtre من 2010 ل 2013، وخدمنا كيما كتقول نتايا فيلم، خاطر خدمنا فيلم ماشي طويل بزاف، 50 دقيقة عندك، même pas ساعة. اللي قالوا لنا باطل كيما هو يقول لك، لازم لك دير sponsor. عنده الحق واش يهضر، يقول لك والله التلفزيون ما يقبلك، والله ما تدي sponsor وتخدم على الشاشة، والله ما يقبلك. شنو هذا sponsor هذا؟ شنو sponsor هذا؟ هذا sponsor manager واحد يتربى عليك، هو يقول من يدعموها كيما هكا. كيما تسيب شركة الانتاج كي خلاص الفيلم حمزة، تسيب شركة الانتاج، تسيب زعما les publicités هذوك الاخرين، هذوك كاع les sponsors كان يدير بالعشرة ماشي غير وحده. حمزة انا بنت عندي 11 سكتش في اليوتيوب، بانت في اليوتيوب. انا ما بنت في التلفزيون، انا بنت في les sketchs. انا ولا يشري سيدي ب 10000 يتفرج عليا. فاهمني حمزة؟ السيدي تلعبها باطل ناجح، تلعبها باطل تشارك فيه لقطة ناجح. علاه ناجح؟ publicité بان الناس تشوفك، بان الناس تشوفك غاية. راك فاهمني؟ حنا عندنا خدمتنا في الحفلات animation. راك فاهمني يا ابراهيم؟ هما كاين خدمة oui تحكمها زعما شهر في الصيف، في animation عندنا في الصيفية، ايام الصيفية، l'armée عندنا مثال colonie، les enfants هادو عندنا. انا تيبازا، شوف تيبازا باش تعاوني مقاطعه تاع تيبازا. بلينك سمحوا لي، بلينك هم بعثوا لي خديروا راه مع ديك التونسية دوك نطيحوا عليها نقبلوها بروحهم. ايوا OK سمعت عادي، راني درت لك abonné عادي. لا نعطي معلومة لحمزة. publicité مثال عبو الله يحفظك، publicité c'est publicité مثال موبيليز بيدعم هذا الفيلم مثال بيدعمه مثال 500 مليون، يعطيه ورقة مول الفيلم انتاج، يعطيه الورقة الموبيليز، يعطيه ورقة باللي دعمني 500 مليون. هذه 500 مليون موبيليز ديها les impôts، تنقص معاها les impôts كاين اللي ما خسرش. وهذه 500، هذه 500 تروح للشركة تاع الفيلم، تروح للشركة تاع التلفزيون قناة وتقسم بزوج. عبو خويا مرحبا بك، عبو مرحبا، عبو خويا مرحبا. قلت لك خاطر انا باش طاوني مقاطعه تاع تيبازا ما طاونيش كامل، ما طاونيش complet، طاوني غير في الصيف، طاوني 3 شهور تاع الصيف ما تعرف سي تيبازا. ودروك الفيلم باه واحد يدير فيلم، يدير سيناريو، ويدير مخرج، ويدير المخرج يلقط الادوار اللي يساعدو، يلقط les comédiens اللي يساعد يلعب معاه. مثال انا نسحق حمزة يلعب معايا، لا بغى يعرفني انا، لا بغى يعرفني، لا بغى يعرف حرودي، يعرف مصطفى بلا حدود، ولا يعرف انا نسحق حمزة في هذا الدور، نسحق ابراهيم في هذا الدور. والله ما تجيب له كاع شكون ما يبدلش كوميديان ولات كيما هكا. بصح بكري لا، بكري يخليك تلعب à l'aise بلا سيناريو، تلعب اش تقول تلعب. بصح دروك لا، دروك راه بالسيناريو، دروك راه ماهي سهلة باه تلعب سلسلة ولا سيت كوم ولا، ماهي سهلة صاحبي. ما كاين نعطيك نقطة، نعطيك تاع 10 10، تاع 10 10، كون ما دعمتهاش نجمه يتقوا يديروه في تونس، ما يتقوش يديروه. نجمه دعمت 21 مليار، كيف ما نلعبش؟ نولي نطير، نلعب في الليل وفي النهار، نولي نطير. 21 مليار دعمتها، كيف ما تلعبش غاية؟ وكاع يدو شوية شوية، وكاع فتاته فتاته، وهي رايحة وصي. واش راك حاسب؟ خلاص اي صحيح، حد روح شوف معاهم السلسلة تاعنا في المدينة. السلام عليكم. الله يحفظك، الله يحفظك. الله يحفظك. حمزة. صح صح صح. خاوتي قولوا له يبعث لي، قولوا له يبعث لي. بو حمزة نشرح لك ال problème اللي انا فيه، اسمع فيا حمزة. ابراهيم نشرح لكم المشكل اللي انا فيه. الطفلة البارح قالت لكم بلي رقدت ونط، فقدت الذاكرة تاعها وما تعقل علينا كاع. قالت لك حنا كاع انتوما كاع ما نعرفكمش، وما قالت لكم jamais شفتكم، وهي فاقده الذاكرة تاعها. قلت لها بالك غادي نجيب لك la Covid، بالك غادي نجيب la Covid، غادي تبدا تفكر غير بشوية. حسيتيني شكون؟ شكون انت خويا؟ السلام عليكم. الساعة سلام. حسيتيني؟ شنو؟ والله بالله حسيتيه بلي هذا التيك توك وقالت كينيا فيه الصرف وكاع، حسيتيه دركتيني شنو دخلتي فيه؟ هذا كي تقول حقك la Covid. بعدك اللي ما حصلت روحه، بعدك اللي ما حصلت روحه يروح يحل الفرجيدان، يشعل الريشو، اللي ما حصلت روحه، اللي ما حصلت روحه يجي يشعل الله يطلع في التيك توك لديرية الخدمة. اي جات اي ما تقولهاش هكا، ما تقولش حمزة هكا، ما تقولهاش هكا، اقولها حضرتها، اقولها حضرتها. صح نبدل، الله يكون بدل ال style. ربي يشفيها ان شاء الله، ربي يشفيها. انسان ما بين ليلة وضحاها يتبدل. شبيك خويا؟ انسان يتبدل صح. هذا الجن اللي ضربها ما ضربهاش سوا سوا، خلى لها ال live ضربها غير عليا، ضربها بلايص. حمزة قولها شي صوالح تاع بكري هكا باك تعقل عليهم باش يرجعوا لها la mémoire، باك شي صوالح تاع بكري تعقل عليهم باك تبدا تعقل غير بشوية. حمزة ولا ترجع كاسكيطه القشيحه وبعد نهضر. كاسكيطه تاع قشيحه. هاو كي دارت كاسكيطه تاع عذرا ماجن. بل ياك ما كان غير قشيحه لابسه هاد الكاسكيطه. عجبتك الشيخ، وإذا قلت نتاعك مش يقول لك عجبتك الشيخ. قشيحه تعرفيه؟ عرفتيه او تضربها بلايص. عقلاتو قشيحه كي عقلاتو. او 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 يهضر بالواحد بالواحد، انا ما خصنيش صداع في الراس s'il te plaît. عندك تما كي تقمت لها. لان قليل فينا، ايوا قليل فينا، نستاهلوا نستاهلوا اكثر من كبرت ولد عمي والله. لا والله لك شوف شحال راهم هنايا، وشوف زوج. انت بلا ما تبقى دير في المشاكل، انت اللي لابس مضادر، انت غير tranquille. مضادر كحلين ولا بيضين؟ البيضين. انت ما نعرفكش خويا، يعني توا تعرفت عليك، وهذا السيد اللي راك جايبولي l'avocat تاعك عاد توا عرفته. يا ودي والله لا جبتك التليفون. ماد الله يحفظك صاحبي. ايه لا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وانا عرفتيني شوية، حسيتيني شوية؟ قشيحه blonde قلت لها قشيحه. ça va شوية؟ راكي مليحة؟ ça va وانت؟ الحمد لله. خويا هاد صاحبك هذا ما حمزة صاحبي نعرفك بقشيحه la blonde، تعرفها؟ هذا كلاسيك هذا والله، هذا يسلكك والله راهي دايرة كاسكيطه، انا قلت تشبه له. يجي رفيق يكتبوها لها، قول لهم قاعد يدخلوا عندها يكتبوها لها، قول لهم قلت له كيف صاحبنا. كنت عندها طلت، كنت عندها طلت كمتعش، كنت عندها طلت. انا قاعد ابلين غادي يدير لك dédicace. تقرا les commentaires. يعني عيطوا قشيحه في les commentaires، شكون هذا قشيحه؟ عيطوا له هذا قشيحه خليني نشوفه. غادي يدير dédicace لبليك، غادي يدير لكم غادي dédicace في ربعه. عندنا شعب مريض، عندنا شعب مريض، عندنا شعب مريض. خديرو هرب، خديرو هرب، كركب تضرب. هيك كذا السينما. حمزة واحد قال لها الشيخ بصوالحه. الشيخ بصوالحه. والله كيف مات، لا حظك حبيبي، لا حظك. عاودي ما يتكلمش. مين عندك كيف؟ خلينا من هاي ما عندها وش كل والله كل شيء طلع، كل شيء يطلع معاه. سيدي ولدي ربي عليك. اكتب لها البودي. الشيخ لقوا الشيخ، لقوا الشيخ. عليه c'est bon، نهبط انا، نهبط انا صاي. اي وين تغربتي؟ وين تروحي؟ وين؟ تعالي تروح. خويا انت، خويا انت تولها في روحك. انت معنا ما تهبطيش. ارجع انت ما قلتيش عليها وشعتي، قلتي له ما نعرفكش، او bien sûr كيفاه كان هذاك الحب وكل شيء وكذا. تقدر تجيب سكر، تقدر تجيبو سكر، تقدر تجيبو بلينك اللي كان داير live، تقدر تجيبو. ما جاتش. شفت مسكين فاتهم والله رخص. انا بيجي زكروط، انا هو دا نقعدوا مع زكروط وكاع انا بين انا لا بيطرا لا كاين زكروط يطلع، انا نكوبي live. علاه؟ باش ديروا رباعي. راك تكيدي فينا. لا ما تنفسنيش، انا اللي كيديكم تما خوتي. ها عمر خويا بعثت لي باش تقول لي نهبط ونطفي ال live، ما فهمتش. عطيني واش راكم باغيين. انت اللي لابس ال blanc، اش راك باغي انت؟ اسمعي، بغيت قعدي اختي قعدي، بغيت هودي هودي حبيت. انت طلعتني، اش تحب؟ بغيت قعدي قعدي، بغيت هودي هودي، حبه زوج direct كرصاصه. انت شو تحب توري في تليفونك؟ تحب توري شو تحب توري؟ فهمني juste فهمني. ماني باغي نوري والو. او قلت لك ما تطولش العشرة تاعهم، العشرة تاعهم ما تدومش. كي عشرتك انت، كي عشرتك انت، سمعت ولا تمشي من وراي تهدر عليا عند خليني ساكته باش ما نقولش كلمة اخرى، سمعت ولا لا؟ جايب لي انا كل مرة جايب لي شيخه من شيره وتهدر عليا، 12 فيا 12 فيا وتهدر عليا، وما نقص لي شوية من الذنوب تاعي انت وياهم، هذوك اللي ما يبانوش، ما يبانوش كاع، ما يبانوش. انا دروك تفكرتك انت، تفكرتك. la casquette، la casquette. لقوا الشيخ، لقوا الشيخ. غنية. حمزة تبغيك هذه الطفلة تبغيك. رجع على الذاكرة حمزة عبد. انا الذاكرة رجع على بلاصتها. شكون هذا اللي راه يهدر خارج الكاميرا؟ شكون هذا اللي حداك هذا؟ نقول له يسكت. هذا اشرف، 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 هذا الرجال الخفاء. قلت كانت خاسر في بعضياتنا درك. ها؟ كاش la Covid لا سمحت فيها. انت la Covid سمحت فيها حمزة. ساعة بيت ويلها ولا شان؟ راك حاب تويلها حمزة؟ يتبرع سهل، يتبرع، يتبرع سهل. طيب يلا مريض. لا توني، لا توني. هي تبرع، مش تبرع مريضة تبدي. طول تبرع عيطة. تبرع مريضة. هند الله يحفظك هند. هند الله يحفظك، الله يحفظك. تيتو، تيتو حافظينا، الله يحفظكم كاع. هذا مسيء. طب خليك غير بهذاك القلال تاعك، بقى غير قلل ودور. في التيك توك، من قال من بلاصة لبلاصه. غيروا كاس. من قال ما تلفتيش، قال ما يدور في راسك. مالي ذا الجن اللي ضربك زهواني. او ريان توليز العز مالك يا ريان. او ريان نيس ولا كنت نقول ريان نيس مسكين. ريان واحلى ريان. او كفاني بلينك سمعوا فان ضرب كاع ما جبتش اسمه. فان ضرب لازم يدير دوره عند بلينك. شحتوني للزوج، شحتوني للزوج. شكون؟ راني. ميرسي لاكوليب، شكرا ريان، شكرا الزين. لا العقرب خويا، او العقرب دير لي لاكوليب. ال groupe هذو فكرونا الهدف. ميرسي. ديرنا groupe سكرونا الهدف. شحال باقي لي؟ باقي لك 53. مازال مازال. خارج. كون تجيب لي سكروت. voilà العقرب. ميرسي العقرب الزين. العقرب ريقل لي، ريقلوا لي، سكروا لي الحية الفوق. الله يحفظك العقرب صاحبي، تقولوا dédicace لك خويا ناس الجلفه. حمزة الفقوري. قدير قدير فين مشى خويا؟ قدير فين مشى؟ لا لا ما نروحش. ميرسي بلال. وما تروحش. بصح راني جيعان، هاجيب لنا حاجة ناكلوها. او انا قلت لك تزوج، انا دوك انا شبنت لك جيعان انا. هاجيب لنا سبع. عطيني بيضة بيضة بالطوماطيش كيما البارح. هذه الخبز ما كاش، نجيب لي خبز. قسم بالله لا جوع قسم. شريت القلب اللي وكليت القلب، وشريت القلب والقلب تاع الخروف ودرتهم على المرقاز والكبده. اشوف شوف برا. سيمو بالله هي درت مقلة بصح العشية بكري. راهي النيت. merci merci. قولي لي. حمزة حمزة حمزة، اسمع لي اسمع لي اسمع لي. واحد سموه حسين. كرة تضرب. حسين قال لك، قال لي كنت اتفرج على حمزه، قلت له قيو بلوكاوني كيما صار تاع شكون اللي قال قيو. هاي بلوكو والله ما يلعبوا له. عندي les admins. جيب الخبز جيب. نجيب خبزه الواحدة تالي لك مالك. هذا جيب لنا خبز مع مين جيبه؟ محمد. قال لك قدير وراه مرندف اليوم. وجعني. ايه ايه عمر راسك مليح. ما عملتو. لا شوفي راني ميرسي ليلي الزينة ليلي واحلى ليلي. راني رايح اليكونت، راني رايح اليكونت هاد السمانه، راني اليكونت. ايه. راني عند واحد اليكونت، واحد ami تاعي نعرفه في التيك توك، من التيك توك تعرفت عليها في التيك توك. علي. جيب لي سكرت، جيب لي سكرت. شوف راني كنت حمزة راح بيعني وراح لي بعد ساعة. راني دخلت الصباح. vas-y صح اخويا vas-y. والله راني غير وحدي حتى تقعد تريح. قول له يطلقوا على اقسم صح. درك راني في ال live، قول درك نقول الشعب كاع يروح عنده باش هذوك يفهم روحهم. صح. قدير قاس. ما راه جاي دوك يسلح صح. قال لك هذوك مشاو ما يخلوه يطلع، راهم باغيين يطلعوا يرقبوا هكا باش ياجوتوهم. ايه يقعدوا ثم مع اجنبي يدوروا يشكروا فيه وكاع يشكروا فيه ما يهبطهمش. انا بديت زيد رايحة يدخل تطلع. شكون اللي باغيين يطلعوا باش ياجوتوهم؟ ça va زريقو. عندهم مرة. بس نعمل يعيطوا لك براهيم. قدير. هاي هاي هاي، جيبوا ذكر هالدور، نجيبوا ذكر. قلت لك الفوطه مشادينو. انا مشادينو بيحلبوه. ما على باليش انا، هادو مشادينو تاعنا بدا مع ال live. واحد راه عنده الحس. شوف لا عندي انا. خلينا جيعان ويا تاكل قدامي يا بن عمي، تبات تتلمض هذا الطفلة. على انت ما تاكلش؟ ناكل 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 في ال live، ناكل بالوقت. دوك نجي حمزة، دوك نجي. دوك نجي. انا شو نقول لك، تروح تجيب وتجي. واه وسيم. راني جاي. روح انا خايف، جيبوا شو تجيبوا. كنقعد انا وياك. تي قلب كلا عمري. انت انا كنت نقول لهم دروك راني نموت عليه ونبغيه وجامي ننساه. هذه لما قلت هذا الهضرة قلتها في التيك توك، اسال الناس يقولوا لك. سبحان الله مغير الاحوال. ضربت عليا طابله. قلت لي روحك؟ ها؟ واش ديري لي في لاكوذيب؟ ما كاينش لاكوذيب، انا ما كذبتش عليك، اللي كاين قلته. ولكن لابسه كلشي زرق اليوم، الله يجعل الخير. نهارك ازرق اليوم. والله العظيم الله يجعل الخير. complet هذه ولا شاي؟ هذه combinaison. وكيف نشوف la complet؟ لا لا. علاش؟ بغي نشوف صوالحي. اش من صوالحك؟ احشم على روحك باش تشوفني انت، يشوفوني معك 60,000 واحد مهبوله. ابني انا الشعب الموذي كيف حاجة دسيتها عليه ولا؟ ها؟ انا هذا الشعب الموذي، هذا الشعب المر، انا ما دست عليه والو. هي ذاك روح وقف وريهم انت، تراخا نشوفك انت، صاي انت ما تدس عليهم، انا ندس عليهم. ما عندي. وقف وريهم انت. الله يهديك والله، الله يهديك. la cupide. انت هو la cupide خويا. انت شتاهي؟ انا ما نقولكش خير. طلعت مسكين. شكون اللي مسكين؟ هي طلعت مسكين. لا même pas. La قوليب. واه. اه؟ لا لا. والله ما على بالي، والله ما عرفت اختي، والله ما انا غير ما انا مع بنات بلادي وما سلكتش، وزدت مع وزدت تونس. انا انت علاش انت في ظهري تحكي فيا؟ انا نحب نفهم هذا. كيفاش؟ البارح ماشي انت تبغي انا نطلع باش هو شي وحده تسمعني الهضرة ياك؟ حقا. علاش؟ يقول لك المرأة ضربها بأختها. أنا ما ندخلش في سوق النساء ونقعد متضايق معاك ونتعاتت معاك. المرأة قال لك ضربها بأختها. يعني أنت ماشي تجيب في واحدة أخرى باش تطيح بيا أنا هك؟ علاش نطيح بيك؟ ضربي على روحك وهضري على روحك وديري فم كيما كنتي دايرة فيا. أنا كون راكم قدامي نعطيكم زوج سيوفة ونقول لكم اللي تغلبت تديني. أنا كي راكم بعد عليا ماسكي عند لكم. لا لا، أعطينا زوز قلاليل احنا، أنا قلال وهي قلال، واللي تغلب تديك. لا لا والله وراكي قدامي ولادكم زوج سيوفة، وحدة تروح شاهدة وحدة تديني وتعيش لافي. واه. يا واه. شحال هادي وانا نقول لك بلوكي خديرو بلينك. علاش؟ وانت علاش؟ بلوكيت هذوك البنات، وانت بلوكيت هذوك اللي راك تطلع فيهم وتمنشر فيا من ورايا. انا شنو هادوك؟ لا لا خليني نهدر. اللي تطلع معاها تخرج soi-disant تكلاشيني انا وتتاكيني انا، وهي même pas دايرة كمارتها، même pas موريتنا وجهها وتهدر غير الهداير، غير الهداير من ورا الظهر. قابليني face à face، قابليني وهدري، فهمت؟ ولا بغاو يديوك وانت بغيت تروح معاهم الله يسهل عليك وعليهم tout simplement. هي الزين زينة. وكاع بصح بعقلية عندك ثقيلة كيما الماء تاع البحر، كي تهضري معايا تقول راني نشرب في الماء تاع البحر. ايوا اشرب بصح. وانا نبغي العقلية، انا ما يهمنيش الزين، انا متقالبين، انا ما يهمنيش الزين، انا تهمني بالوحدة خفيفة ودايره كيما انا وتضحك وما على بالاش وتسامح وتنسى بالخف وتضحك وولافه وكاع ما عطيكش نوالفك سمحي لي. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. انا البارح مريضه سبابك، انا مريضه البارح. لا مرتي سبابي ليا. واش درت؟ ضريتني. يا قولي بسطي روحك شوية، زل عليك ذاك النفخ. بريتي شوية. مازال. تبراي بصح طولي، كي تبراي عايبه. قولي لي انا اللي بديت نصارحك امام امه الجميع بلي انا راني باغي وحده ويسموها كارولين. بصح تقبلي تكوني زوجة OK، ما تقبليش بها ونعمت. لا ما نقبلش. ربي يفتح عليك من جهة اخرى وربي يرزقك ان شاء الله باللي واحد اللي يقعد في عينك. شكرا. هذه هي، ما تقولي لي والفتك، ما تقولي لي la copine ما والو. ما قلت لك والو، ما غاديش نقول لك والو. الله يسهل عليك. الله يسهل على الجميع ان شاء الله. يعني انت يعجبك تقولي لا كورلين. سمعتيني؟ يعني انت يعجبك تدور بصاحبة صاحبك كارولين، صاحبة قديرو هي non؟ كارولين صاحبة قديرو. واه حنا رانا متفاهمين، حنا رانا متفاهمين انا وقديرو. الا انا نتفاهم انا وقديرو بلي يكونوا عندنا حنا في زوج كارولين وحده بيناتنا. لا انت تقبلي نديرك هي الزوجة فاني مع كارولين قبلي، حنا رجاله وقبلنا. تقبلي انت تكوني مع كارولين قبل؟ ها؟ لا لا ما نقبلش. قبلي راسك. حنا هكا دايرين، حنا سلاك بني عداس ما عندنا كاع مرتي من مرتك اللي تسيبها قدامك في المراحه باش وروح بها هذيك طريقك. ودايرين هكا. لا خويا دبري راسك. الله يسهل عليك وعلى كارولين. امين ان شاء الله، امين ان شاء الله. بصح الا دير لك شي حاجة ما تجيش ترجع انا تبكي هنا صافي OK؟ ما دير لي والو، دارت لي شي حاجة نزيدو قدام. انا راني راضي. حنا هكا قبيلة بن الوهاج نتعاملوا هكا. الله يسهل عليكم. ايوا الله. با ما تكوني ان شاء الله غلط باش ما تقوليش راه راهني ولا حاجة. انا خديرو تبادلت انا وياه، انا عطيتك ليه وعطاني كارولين بكل صراحة. اخويا انا ما نتشريش ونتباع انا، فهمت؟ لا انت لا قديرو تاعك. ما احنا ما بعناك باش تبادلنا. قال لي خليها لي وخلي لك كارولين، قلت له الله يربح. donc ما نجمش ندور عليه في كلمتي. donc déjà راني قاعد معاك normalement ما نقعدش parce que خلاص رهنتك سبحان الله. راني داي كارولين في بلاصتك وزادني service تاع كيسان. parce que تي والله parce que تي شوية جاية شابه وصغيره عليها وكاع، قلت زيدني فيها حاجة، زادني service تاع كيسان. لا قول انا naturelle ماشي شابه عليها. يعني انت naturelle voilà. مانيش معاك. انا كارولين service تاع كيسان بزاف عليا. وال service تاع كيسان كريستال ولا normal؟ صافي. سمعتيني؟ ومشي بحالي غير في l'âge برك شوية، ماشي بحال انت شابه عليها ولا بحالي قلت زيدني كيسان ولا كاينش بحال شابه عليها حتى الفما ولا الحارة. هي فاني معاودة روحها وخاسرة دراهم على روحها وصوالح وكاع. على الصغر دوك l'âge، ما واحد ما يكذبش، هي متزوجة من قبل، انت ماكش متزوجة. كارولين 30 عام، شحال عندك؟ 26 عام عندي. هذاك 4 سنين، ايوا جاتك 4 سنين زادني الكيسة. اسمعي، ما زلتي فارغ فيك الخدمة في الحقيقة، من بعد نبعثك عندها، اللي فيك الخدمة انت يا فن. اه حتى انت راهي فيك الخدمة. كيفاه؟ ما فهمتش. عندك بزاف بلاي صوالح تعاوديهم كيما هي. Non، ما عنديش. يا شحال فيك طول؟ اه شحال فيك طول؟ متر 75. Merci جاس، ميرسي. هاك بدلوا هذيك الكاسكيطه يرحم والديكم. وشحال فيك طول؟ وشحال فيك وزن؟ علاش؟ باش نعرف، باش ندير حساباتي. في 82. إيه، الانسان فيه الطول وفيه العرض وفيه الوزن، ما فيها والو. 88 كيلو. سمحي لي، مازال ما شفتكش واقفة، انا عارف بلي كون نشوفك واقفة نبطل، نشوفك كيف داك الكرسي هكا وكاع 88 كيلو. 82. 82. Oh merci beaucoup، merci، merci beaucoup. 82 ولا ياسر. خاوتي نتوما تعرفوا شوية في la taille. واو. 82 بزاف. ربحتني ودات لي اللوينات، هاي قريب تلحقني اللوينات. Merci، merci beaucoup، merci. الوينات، اعوينتي اعوينتي ويناتي ويناتي ويناتي. على وينات، انت خايف على الوينات؟ ما فهمتش انا اش غادي يصرى لك الا خسرت وينات. يصرى لي لا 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 لا، سؤال هكا بنقعدوا مطايبين. سؤال خليني نربح. اسمعي اسمعي خليني يربح ولا يربح. يلا يلا، شوفي كي يزيروا، شوفي كي يزيروا معايا، شوفي كي يزيروا معايا. عندنا الجيش عظيم. اسمعي، حاجة كبيرة باهي باهي زاد تشوف. يلا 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 يلا، عندك الحفاله. يلا اعطيه عندي les hommes، انا عندي les hommes، والله ما تربحيني اليوم. اسمعي، ميرسي عز الدين كاع الجماعة عبد الله. اسمعي شوفي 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 شوفي، نطلعوا سكروت انت لعبيها تبكي، اكيد تسمعي. طلعوا سكروت وانت لعبيها تبكي، قولي له انا نبغيك انت، قولي له انا نبغيك انت، والسيد امو داني لك. صاي صاي. لا خاصك تخلصني. لا لا خويا لا. خلصك. واه كيما كنت تقول لهم التيك توك فيه الفلوس ما نساتوش. يلا صافي انكرديك هذا الخطر. على جال قلت لك على جال العقلية تاعك، انا نحلف كاع على الزواج ونقعد هكا براسي غير مت. حاوسي لي على زكرو تجيبه. هم عابلين كاست، هم عابلين كما قاعد بقول. يلا نلعبوا جولة أخرى. يلا يلا خلينا نربح كاس الفترة هذه. ما حد مسخنا. عيط انا في الكاس ولا غير هو؟ عيط انا في الكاس ولا خاوتي؟ روحوا بلينك راه عنده في الكاس. خاوتي الله يحفظكم، ما تدخلوش عند بلينك، دخلوا قولوا له راه قال عليك مع التونسية. ميرسي يا أسامة، merci beaucoup. الله يحفظكم. هيا la copie تدخلوا عنده. اسمعي، غادي لازم لك تبكي، تسمع فيه، غادي لازم لك تبكي. هو سكرت يموت على الوليات، يغيظوه يشوفوه الوليات كي يبكوا. D'accord؟ OK. والله فرا طالع عندي قال لك ما شاء الله بين الوارق لي بالله. حمزة. قال لهم بحثوا لي حوته برا في الطابة حمزة. قول والله. سكروت انت حرام. ما فهمتش. والله هم يبعثوا له حوته، قالوا لهم بعثوا لك حوته وروح عند سيدم. الى جازك رد اللي بتتروبه. شوفي تخدمي معايا السيناريو شباب. شوفي يبكي وقولي له ما خلانيش نجي عندك، قولي له كنت باين نجي عندك هذاك اللي قاست وما خلانيش. وذاك بلينك زيد زيرو خاوتي يقولوا له بلينك، يقولوا باللي واحد راه تجي عندك وسيدي مو ما خلاهاش. عيطت قولوا باللي لازم تجي واحدة راه تجي عندك لل live، سيدي مو ما خلاهاش. لا سيدي مو ما خلاهاش. لا يقولوا يا عافي جبال، يقولوا سيدي مو ما خلاهاش، يقولوا روح ليه، يقولوا روح ليه لازم ما تسكتلوش. لا يجيب لي طويل الحس وكاع. خلي بعد راه نجاو، روح شو خليه يجي قوي الحس، روح شو. قولوا بلي حمزة ما خلاش تجي معاك ولا باغي يتزوج بك حاجة ما خلاها. ايه قولوا انا بتزوج بك واحدة تونسية عايشه في فرنسا وحمزة ما خلاهاش، روح شو. ميرسي. انت على السكر طاح لي، قسم بالله السكر طاح لي. يلا شو خوتي، يلا اشتغلكم. لا جيبوا يركبوا نحكيو فات نعملوا سيناريو ونركبوه على العبد اخر ونقعدوا نضحكوا والناس تضحك، نعملوا جو يعني c'est pas مش بالحكم. Merci merci beaucoup حسين، ميرسي. والله ما بغى يجي، راه زعفان منك، ما بغاش يجي. هادي نعيط الحبيبة، قال لهم خلوني منه، ما يجيش ما يجيش، يكرهني يكرهني يكرهني. مرة شنو يجري عنده يقولوا انا عندي واحد ياها عمرنا الانسان تسيف عليه يقولوا راه عند واحد، يقولوا والله الله يهدر هذا راه صح، هذا لا مريض. ادي والله ما مرض، والله جهنم ما لكلتهم العينين فيها مريض يا دراري. والله انت ندير القسط طلع المساقه والله مش ملك الجنة. هاتشي تهدر مع هذا هاتشي تليفون، هاتشي تليفون. يقول له عمرك ما تسيف على البيت تقول عند واحد، تقول له كل واحد عنده الله تاعو. تصدر مريض. الجماعة قاموا يقارعوا لك، الجماعة قاموا يقارعوا لك بلي نكملك. شنو نرسل لك؟ وكنت عنده في القاس ترجع نطلعك. ميرسي اودي حسين. قلت له والله بدي خلي يقول لك نحيه، يقول لك نحيه. ها؟ نحي ولا نحي؟ واش عليك في الراحة؟ صح صح كون عيط الحبيب ما يجيبوش. والله يضحكوا عليها من بكري كاسكيت. صح قال لك حبيب حبيب. انا بعثها لك كنت حاب، قالوا لي تشبه القشيحه بالكاسكيت. ها la preuve عندي واحدة اخرى شش عملت فيها، عندي واحدة كيفها بيج ناكل فيها في القلوب. لقيتها قدامي ناكل فيها في القلوب. خلاوش قال لك ما خلاوش يجي عندك. لا قال لهم يقولوا له روح، يقولوا راه مع السيكونت يجيبوها. اي قال لهم يقولوا له روح كاع. Merci beaucoup حسين، ميرسي ربي يخليك. أسامة جحفة 6000 أسامة. أي صحيح أنا دبرت، أنا دبرت. جحفة يا أسامة في الآخر. جحفوا لي في الآخر، ما تخليوش يربحني. أو جيباني بلي درك يجيني نيس. اسمعي. بلي قاعد يعيط لي قال لي طلعني، كنت قاعد معك لازم نخرج، قاعد يقعد مع عمرو. بعد بلوكي نتهناو منه، ما تضحكيش معاه، ما تضحكيش معاه درك يجي. جحفيلة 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 جحفيلة. أكيد تسمعي. واه سمعتك. أو جاي يجيني أنا ما تضحكيش معاه. أسامة الزح ديما توصل Merci en tout cas. يا ربي الله الله. والله ديما في retard يا أسامة. كاسكيت والشيحة وش فيهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخ هذا هو صاحبي اللي أنا خليتكم وحدكم باش زعما بارك الله فيك اللي قعدت معنا normal. هذه أنت براني وتباني خونا هذه هضرة. منال. عسلامة. أجل منال، ديري كاميرا من فضلك، ديري كاميرا منال، خلونا نشوفوكم. حبيبي غير رجل. منال. عسلامة. الله يسلمك. مين منال؟ من تونس؟ أي من تونس. الله يبارك. أمنية تاعي ندي واحدة من تونس وربي ما كتبش. أمنية تاعي نحوس نتزوج بمرأة من تونس، الأمنية تاعي الوحيدة في حياتي. ما عرفتش مرأة من تونس. إن شاء الله ربي، إن شاء الله ربي يسهل لك. إن شاء الله. شحال في عمرك منال؟ آه. 33. الله يبارك، ما شاء الله، كبيرة وراتبة وشاربة عقلها. والله ما شاء الله. الحمد لله. لاباس انتوما؟ الحمد لله. عمرك ما تزوجتي منال؟ لا، عندي bambino. انا راه مزوجة وعندها ولد. لابونيت. ما فهمتش. bambino كيف bambino؟ عندها وليد، عندها ولد. متزوجة؟ واه مالا جايبة حرام. ماهيش مطلقة. لا لا، لطف عليا. لطف عليك، فكرتني بالنورية. أنا فان عندي بنديرو. إن شاء الله ربي يرزقك. أنا فان عندي بنديرو. اسمعني. اسمعي. نعم. لطف عليك، لطف عليك. وين تسكني في تونس؟ في الزريعة. العاصمة. تونس. أسامة ما تفهمش طليانية. وحدة والله العظيم خويا بالعافية. تخافيش. إن شاء الله ما عرفت. منال منال منال، راكي قاعدة تحت الخيطة تاع تريسيتي. معليش قولها، معليش معليش، خاطر ان شاء الله اختي ربي يحفظك منال، ليلة سعيدة اختي. والله ما نسمع فيك منال، شكرا. الحسرة بزاف، معليش، مع السلامة اختي، مع السلامة. واصل الاسلام البنديرو. وحده عندها بنديرو وحده عندها قاديرو. ما عرفتش تهود بالك. معليش نهود انا، معليش معليش. ودي كاع الهريسه كاع مطرشتهم. والله العظيم، والله احلى الناس مساكين، والله العظيم تاريخي ما حلو. هذا sûr انت طلعته، sûr ما عادش تطلع اي حد، s'il te plaît، ما عادش تطلع اي حد، ما عادش تطلع n'importe quoi، ما عادش تطلع. انا وليت كي نطلع معاك التواسه راهم يخرجوا عندي. انا وليت نطلع معاك راهم بني عمك يخرجوا عندي. عندي حكاية ذاك علاش. السلام عليكم. السلام عليكم يا فاكي، مرحبا فاكي. حمزة واهلا ابراهيم واهلا. السلام خويا. la blonde la blonde la blonde. لا روش. مرحبا. علي العبوا لنا جولة. فاكي. ها؟ فاكي. كانت تضحك. يلا يلا خاوتي، يلا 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 خاوتي، الله يحفظك. هيا قلشونا في الجو. لاباس يا فاكي؟ لاباس والله، نعمه. هذه غيبه. الله لا يغيبك حمزة، انت ماكش تبان حمزة. لا شكون عزيز، كاين بزاف عزيز. والله يا خويا كل نهار وباركتو يا فاكي. تزوجت والله، كاش واش كاش زواج ما تزوجت، نحسبك ذوك الايامات راح تتزوج انا. والله لا قريب تزوجت، قريب تزوجت وربي ما كتبش. ايه الله يكتب الخير. والله العظيم. انا ما تفاهم غير مع الطفلة هذه ما شاء الله، والله تخرج عليك حمزة. تبان لك هكا تكون تشوف القباحه هذه تقبح هذه انت ولا ما تقعد معها ليلة. بانت لي عاقلة الله، بانت لي عاقلة ما شاء الله. ها سيمان على وجوههم، هذه الانسانة باين عليها انسانه عاقلة tranquillito. واللي يدير هذاك الكاسكيطه كاع يقبح. لطيف معناتها راك تمعني عليا يا عمي. والله ماني عليك انا اللي تجي فيها هكا وهكا اكراك كيسموه هذا الكاسكيطه كيسموه على واد الاتم نيويورك ولا نيويورك ولا شو اسمها نيويورك هذه نيويورك. هيا خوتنا يا تكباس الله يبارك تكباس هيا الورد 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 18 ورده. هذه الجولة غير حبيه ولا حكمية؟ لا غير حبيه وخلاص. لا سلمية، هذه سلمية سلمية. OK اسمع ما يديكش يحكم على الزوجة تاعو. فهمت انا فهمت بعد فهمت. لما يقول لك طلقها ما توري لها طريق. يقول لك يا شكون هذا اللي جحفل بالورده التالية؟ الله يعطيك الخير صاحبو، الله غير جحفلت بالدوره التالية. فاك يعني بين دير جولة رسمية، فاك يعني بين دير جولة رسمية كنت توقفوا معايا وقفه تاع رجوليه. ان شاء الله نوقفوا معاك، نوقفوا معاك. وعندك كان جور ولا وعندك كان جور ولا وعند سيمانتين ولا ان شاء الله ندير جولة رسمية ان شاء الله. ايوا انا ثاني يا حمزة نعرضك عندي جولة رسمية ل 11 جولة قال لك فيها الشعر واللحية. سيد واحد تعرف واحد صاحبي حلقت له شعرك عندك وقال لك لازمني ل 11 لازمني نحلق لك شعرك. والله غير جيت عندك نضرب عندك كاينه ونبارطاجي وندير كاع الصوالح. 11 الساعة 11 وصلت ما الله يبارك. والبارح طلع معايا حمزة قال لي بلي عندنا بين نعاودوا ديك الجولة بين نعاودوها في دبي ولا وين، قال لي كيما اللي درناها. طلع عندي حمزة. حمزة شكون؟ حمزة ايه حمزة الباتني. حمزة الباتني واه حمزة اللي زوم إيه حمزة كان حبيبي. بطوله راح يديروها في دبي، ايه كان بطوله راح تقام. شارك معاهم؟ على حسابي لقيت الحلقة قاويه شوي، لقيت داعمين ولقيت زعما الخصوم مستوى شوية نلعبوا normal ان شاء الله. ان شاء الله مستوى غير فكنا منها ان شاء الله. ان شاء الله. قمر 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 وكيف قمر وكيف قمر هو عندك niveau 33 ما شفنا والو من ال niveau تاعك 33. يجوا عندي غير niveau 40 36 les niveaux وين راهم يطلعوهم. شكرا الشلبي. يا شكون قمر؟ الله يحفظك يا قمر، الله يكبر بك يا قمر. ما شاء الله قمر قمر هذه داعمه، اصبر ندير لها abonner معليش سيدي ما لا والله ما شكرتك عندي، هاي تشكر فيك عندي قالت لهم وقفوا مع فانكي le 11 اصبر ندير لها. حمزة حاجة اللي روماركيتها في الزوجة المستقبلية كي شو كي تسيب الرجال طلعوا تسكت ما تهدرش والو. ما شاء الله انا قلت لك عليها، ما شاء الله بصح شي لا تهضر غير يكون قادر سما قادر كيما امي زعما كيما امي هذه سموها الترغيب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما تحت هذه المرة تاع الدار. فاكي جا شافها روماركا الملامح ما شاء الله. انا نحسها بعد تخرج لك حمزة هذه بصح نخاف تعطيك طريحه حمزة هذه صدقني تضربني انت عليا صدقني. انا هذه النوعية انا نحس من دوك جماعة كونغ فو. شوف هذه مجموعة السكتة الهم نابت قد تلقى مقلب. هذه ما تبغيش تهدر بزاف، هذه هضره قليله، هذه تبغي تطبق. ايوه يا لطيف. انا جبت الواحد ساعة في الحياة رجال الذهب وخلاص. كيما واحد سقسه وحده ما طلبت كل شيء كي تقول خليه يكمل ابليك. محلس. اسامة وينك يا اسامة؟ غير بالكف قلت له نعرف نضرب، نعرف نضرب غير بالكف. صيفطوا لي وهذه تونسية، هذه من اصول تونسية. قريب تولي شلفاويه. حمزة يا اخي راح نقول لك الحالة ضربك وتزوج بها حمزة. انا عليا المهر. يا انا عليا المهر، لو كان تقبل وتتفاهم معاه يا اخويا مهرك عليا ان شاء الله. سي اللي يعاوني بغا واحد يعاوني بالمهر. خاوتي بارطاجوا شوية، بارطاجوا. واحد الله يعاونك. كيفاش حمزة؟ لا مانيش عليك تحقر بيا كيما. لا لا، هذه هضره، هذه هضره. انا راني مكلفك، انا راني مكلفك ماشي المهر، غير المهر خاطيك. عندي شرط ونتقاسموها، نقسمها على رجال خفيفة. ايه معليش نتقاسموها، بصح معليش انا واش حبيت ندير؟ حبيت المهر نتاعك. انا حبيتك تقول لها الشروط تاعك زعما تتقاشح معاها كيما نقولوا. صح هذه ما معاش المفاهمة، راهي ضارب علينا شنوفة. ما شكيتش مع المفاهمة. لا لا زعما المحرم تاعها. انا عطيت لك التسريح، عطيت لك التسريح تهضري مع فانكي هذا كيما خويا. المحرم تاعي. ايه يلا هذا المحرم تاعي، تفضلي. الله غير ما شاء الله مطيعة، الله اللي كيف. قولي انت خديرو درك تولي ديروا، او نقسم لك بالله نقول لك حاجة الا ديك ما حوتي انا كي تشوف خديرو، حوتي انا حوتي انا حوتي انا حوتي انا كيما كنا منين تشوفوا مواليها جاو. كنا في العيد الكبير كي تولي مواليها كي تبدا تنقز هنا ولهيه، تقول كاع ماشي هي اللي كانت ساكته. تضحك صح عندها. اي يلا تفضلي، قول لها شحال تاكلي مني. واش اختي تصبر علي حتى يصبر عليك في السراء والضراء ولا؟ تغاتش هنا غادي تهدر، تسمع la voix تاعها تهدر. سلام قاديرو، ça va شوية؟ شوك parce que واحد الطفلة من الساعة ما هضرتش. رجعت لي على العمر، رجعت لي على العمر. اسمع اجل الموضوع، من الساعة ما هضرتش، دخل واحد ما بغاش تهضر، قلت له بالك المحرم صار تبغيك وكاع. هيا دوك حمزة قال لها بالك كنت تسمع la voix تاع قادر وتهضر، قلع تشوف هذيك. هضر مع ربي السكتة والمسكوته. هاي تضحك هاي تضحك هاي تضحك هاي تضحك هاي حيت هاي حيت. ما مقدر. يا قادر انت يا خويا كيفاش تثبت على طفله واحدة باغيهم بكل. دير live باغيهم بكل. كارولين شوف تزوج بكارولين ومن بعد قال لي نتبادلوا ومن بعد داهم كاع. انا ما عطيتش. وين نجيبها من لا parce que دايرها en silence. شو عندي غيني ولا ترونتك انا ولا تباع هذيك العفسة بعد نوريها لك من بعد هي صح. الوينات راحوا، على الوينات راحوا. لا ما يروحوش الوينات، ما يروحوش ما يروحوش. انا في الرباعي او ديري غير 60 قلب 64 قلب والله ما تقتل لايمها. انا ما سلوليش كاع، انا مانيش نهضر كاع، يقول لك تطلب ولا دير حاجة ولا. بانكي بانكي لا non ça va شوية. بانكي شوف لي وداخل، شوف لي مع كارولين، شوف لي مع وداخل، شوف لي هذه والله ما دير معها حاجة. حمزة هضر شو مع فانكي، هضر شو مع فانكي، هضر مع صاحبي، هضر معاه فانكي. قادر وراجع. شرط عليها، شرط عليها، قول لها تبغي الزريعه، قول لها 4 قناطر تاع الزريعه عليا، هذه عايشه في الزريعه، المليحه فيها ما تاكلش بزاف، ما تستقامليش. ولا دير عليا 4 قناطر زريعه. تفقرك ليه ليه؟ والله يا تفقرك، طل فيها كيف مبمبنا راهي. مدحدحه. مدحدحه غير تبان بلي فيها 1.5 متر. هذه مليحة تسكرت. صح ما بغات تضحك، ما بغات تدير، راهي زعفانه حمزة، الله يجيب الخير. الزريعه خلصت لها، هي هذيك ما l'essence الطوموبيل مع l'essence، هذه الزريعه كي تخلص لها يصير لها كان قبلت لها العفسة. حمزة هذه وين عايشه؟ وين عايشه؟ عايشه هنا في الجزائر ولا برا؟ عايشه في بلجيكا، في بروكسل. لطيف. والله je sais pas. واعرين واعرين تاع بلجيكا واعرين. وتهضر بالانجليزاويه. هذا الانجليزاويه الفرنساويه التونسية. هذا مع والله في الاخر في الاخر في الاخر. لطف عليك لطف عليك. واش اللي في الاخر في الاخر؟ انا غير انا باغي نفوز ندير لكم هكا، انا وحمزة نفوزوا. حمزة جيبوا لها كادير، جيبوا لها كادير، جيبوا لها كادير. ميرسي يا استاذ. باش تروح فاكيه. نروح نخليكم تهلاو في رواحكم خاوتي. ابراهيم باكي le 11 11، باكي le 11 11، قبل le 11 11 طلع معايا باش نسخنوا البندير. ان شاء الله le 11 11 11 في الليل، الساعة 11 في الليل. الله يسهل ان شاء الله، الله يجيبها الصواب ان شاء الله. يلا ابراهيم la blonde، ان شاء الله تهلاو في رواحكم، ليلة سعيده. ارحي اللوز. اسمع. لوز. واه صاحبي، اجي تشوف، صاي هضري دروك، تكي تهضري. واش باغيني نهضر؟ شو ما شاء الله، طفله طلعت ما بغاش تهدر. حمزة غادي ما نعرفوش، ما نهضرش. غادي تندم حمزه، غادي تندم من محرم انت. شوف سبحان الله، دات لك خضر، ما فهمتش انا حمزة والله، تبغي اللي تجرجرك. قال لك هاد الباسله راه طالعه معاهم. انا حمزة زين نيه وصاي. حمزة شا قلت؟ زين نيه وغمض عينك وصاي. زيني انا كاع، زيني انا كاع ما نقمرش. والحب ياتي بعد الزواج. يا والزريعه وين تاتي؟ الزريعه من stress، كي نبدا ça va pas. نقول ذكرتم ما تساعد، ذكرتم مثلا جاست غليظ الراس، جيبوا لي شو غليظ الراس ومن بعد تساعد. أسامة s'il te plaît، يا أسامة يرحم والديك. والله ما وعيش تاع عيسى لا قولي بهذيك سموها. قال لك قافل قافل. هي بردت ركسة مع خالد وخديرو محسبو، وكيف جاتها في صحابي انايا ما بحسب. هذه ما على باليش بها صاحبي. Merci beaucoup، merci. شنو نعيط الحبيب يجيبوها سنة، شنو نعيط الحبيب، حبيبي راه خدام على بالي لازم لنا. ما يجيبش عليه والله، ما يجيب عليه والله ما يجيك. انا قلت لك انا الساعة من الساعة كاع جماعة طحنا عليه باش يجي، طلع لي قال exprès يبغى يطلع برضاوتو. هذه جا اشرف كان يتفرج، كان يقول هات نجيبو قادر، هو نجيبو قادر. قال لك حبيبي راه داير guest. خاوتي دخلوا عند حبيبي، اللي راه شايف حبيب في ال guest يدخل يقول له يجيبوه. Merci merci على القلوب، ميرسي. رجعوا لي دراهمي الله يحفظك، رجعوا لك دينك. والله راني في 17 ولا شحال باقي شحال راه باقي، شحال خاص من قلب خاوتي؟ 17 قلب، شحال خاص؟ 17 بركة. ميرسي، ما عرفتش نقرا ام. خاص 50، خاص 53 ولا شحال؟ 40، قل من 40. ياه 40. 47. 47، تقول لي قل من 40. 43. هادي والله ما نلحقهاش ديك الحسبة تاع القربة، ما نلحقهاش. زيدوني قلب، زيدوني الله يحفظكم، زيدوني، ما تبخلونيش، ما تبخلونيش خاوتي الله يحفظكم. اللي عنده قلب راه محضرنا عليه والله ما نسمح له. Voilà. نزلت انا. S'il te plaît، ما تزيدوش تطلعوا عباد ما تعرفوهمش والا ما راهمش حالين ال cam. ما انا ما بغيتش حتى انا، sinon خليني نسكر ونحط فوتو تاعي ونبقى غير طالعه بالفوتو تاعي، s'il te plaît، كان تحبوا معناتها. Voilà، كايني قاعدة نصب في الماء في الرمل. قال الاخر شوف كيفاش تهبطوا انت يا درب. ليش تهضر يا عباد الله، ليش تهضر يا عباد الله؟ شاين. Oui, c'est moi. Ça va شاين؟ Bien et toi؟ واللي قال شاين شينا عشينا قايبه ويا. Ça doit être ça. شاين. Oui. Ouvrez la cam s'il vous plaît. Arrête-toi! Oh, qu'est-ce qui se passe? C'est mon lapin qui fout le bordel. Pff, oh, il me fatigue. Ouvrez la Il cam veut s'il vous sortir. plaît. Ouvrez la cam. Ah non, non, pas acheteur. C'est belle femme, hein? Cheyenne comment, hein? Les yeux verts, Bleu. les yeux bleus, Oui. la bouche rouge, les cheveux noirs, la taille mannequin, Oui, mannequin la XXL. couleur blonde. تصويرك بلا لا طيب كان. Tu vas faire un détail de comment je suis entièrement ou ça va aller? Parce que je sais quand même à quoi je ressemble. Je te gueule. Oui. Non, Je vis avec normalement. moi-même. Hein. Bien sûr. Ah, Je voilà. ne sais pas. Hein? Hmm? T'es marié ou pas? Non, Non? T'es quel âge? 48. 48. Hmm. Mais attends. اللي هي غليزان. 48, c'est pas beaucoup, hein? C'est déjà beaucoup. Hein? C'est déjà beaucoup. Oui. Moi, il est beau gosse ou non? Et toi, tu te trouves beau gosse? Moi, beau gosse ou pas beau gosse? Et toi, tu te trouves comment? Beau Toi, gosse? tu trouves que t'es beau gosse ou pas? Oui, beau gosse. Eh ben, c'est l'essentiel. T'as pas besoin de l'avis des autres. Du moment que tu te trouves beau, c'est ce qui compte. Salut, ça va et toi? Il est où ton mari? Dans le congélateur. Congélateur? Ouais, Il est glacé. exactement. Pourquoi? Comme les Esquimaux. Ouais, il avait chaud. Hein? Il avait chaud? Oh, Ah oui. il est mort, ton mari, il est mort. Ouais, je l'ai mangé. Ah, il a Hein? râlé. Ta race, qu'est-ce que tu fais là? T'es venu me chercher. Ta race. Ta race. Mais pas à toi. Oh là là, commence pas. Hein. Mais j'en ai rien à foutre, bichon. On parle en arabe? T'es où? Ah, t'es là. Toi, la Ourib? Laisse mon cousin tranquille. C'est lui qui me laisse pas tranquille. Nick. Ok, bye bye, bisous. Oui, bisous. Bloqué, hop là. Il y a un truc intéressant si je vais ajouter d'abord. Hi. Bonjour. Bonjour, salut, ça va? Vous Ça allez va bien? bien et toi? Bien, merci. Si belle femme comme moi, vous êtes charmante, hein? Merci beaucoup. Je t'appelle comment? Sidemon. Et toi? Quoi? Sidemon. Simon. La Coubite. Quoi? La Coubite. La Coubite. Voilà, la Coubite. Ok. Répète. Comment? Je ne veux pas répéter. Répète. La Coubite. C'est ça, Sidmou. La famille La Coubite. Ok, d'accord. Moi, c'est Daniela. Ouais, et Daniela. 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 Oui. C'est mon gorille. Tu es quelle d'origine? Je suis togolaise. Je suis, enfin, d'Afrique de l'Ouest. Ah, angolaise. Ah, c'est bien, angolaise. Oui, c'est bien. Togolaise. Tu fais quoi dans la vie? Tu fais quoi dans la vie? Non, c'est pas ango, c'est togolaise. Ah, togolaise. Oui. Avec qui? Ah, togolaise. Oh, c'est grande ville togolaise. Hein? Uh-huh. Ah oui. Gauloise. كاين angolaise و tongoloise. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ça va? Ça va ميتيلي. Comment? ميتيلي. Mirchi. Ça va? Oui, ça va, الحمد لله, et toi? الحمد لله والله bien, merci. الحمد لله, tu fais quoi sur TikTok? Discuter sur les amis, c'est tout. L'ambiance. T'es quoi, t'es marocain ou algérien? Algérien. Ah, t'es d'où Et toi? d'Algérie? Je suis d'Algérie Chlef. aussi. Chlef. Chlef. Ah, c'est Oui. bien. Tu connais Maaskar? C'est normal. ما احنا تعرف صاحبي راه معايا معسكر بابا علي Ah, تيغنيف يا الناس. وبابا علي تيغنيف موسى Dombal. دومبال Yeah. Ben oui, ils ont فروحة فروحة Ah ouais. العوف ولاد الخامسة كاع. Tu connais tout, hein? غريس موسى. J'avais plein de. Et t'as quel âge, Sidmou? 27 27. Wow, ça. Et toi? Moi, pourquoi il y a beaucoup de monde? Je sais pas. 31. Oh, super, là, quand même. Et habite où? Moi, j'adore le Maasker. Moi, j'adore le Maasker. Moi, je suis de Clermont-Ferrand. Tu connais? Ah, Clermont-Ferrand. Hein? Juste à côté. أنا moi à Marseille مش بعيدة من أنا مامو Clermont-Ferrand. T'es à Marseille, là? Oui, Clermont-Ferrand مش بعيدة. ماشي Clermont-Ferrand. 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 Voilà. Mais t'es où à Marseille? Boulevard National. هضري معايا شوية بالعربية غنخيك اللغة تاعنا تاع دقدقنا لا والديها. شوية مقود، اسمح لي. علاه؟ Bah, là, comment ça allait? Parce que j'ai grandi ici, alors mon algérien, il est chouïa bancal. Ne m'en veux pas, خويا. زايدة هنا انتيا؟ Oui, je suis née ici, moi. Oh, c'est bien, hein. Tu fais quoi dans la vie? Je peux pas te dire sur TikTok. Ok, tu es mariée ou pas encore? Je suis libre comme l'air. Comme moi. Ouais. Libre comme l'air. Tu connais? Oui. Sorti tout droit du concessionnaire. Wallah, c'est une bonne affaire. Yeah. Ok, abonnez-moi. Après, نعيط لك sur privé نحتاجك. شوالا؟ نحتاجك في ال privé باش تعاونيني، راكي انت راكي قديمة هنا في فرنسا، انا جيت جديد، باش ما تعاونيني. نعاونك كيفاه نعاونك؟ دبري لي خدمة. نخدم على صح d'accord الخدمة. Dans quoi tu veux travailler? En mécanique. Mécanique. Wallah, je peux trouver un truc. La vérité. Mais attends, tu veux trouver un truc où? À Marseille? Oui. En mécanique, ça se trouve. Non, ça se trouve. Je te jure, on peut te trouver. Mais tu sais faire de la mécanique ou là, tu veux apprendre? Ah. Oui, اديني جيعان انا بنحبس ال live جوعتها. بصح انا بغيت تجيب لي كيسان علاه. والله اديني جيعان والله ما كليتها مالك. صنع لي حبة ما تشي حبة بصلة نخيك صنع. صنع لي وتجوشالي ورانا جيعاني كيفاش جوشالي. والله ياكل غير ياكلكم. انا باغي نجي ما ناكلكش ياكل راسك. Saha, écoute, oh, Sid, tu m'entends? Hein? Tu m'entends? Pas très faible. Hein? Il m'entend, il n'entend plus rien. راك تسمع فيا؟ أنا نسمع فيك، هضري معايا شوية بالعربية. Saha, eh ben écoute-moi. Franchement, je vais essayer de voir ça pour ton truc de mécanique et on en reparle plus tard, Inch'Allah, d'accord? ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ان شاء الله moi je suis qualifié. Ah, ben c'est ça que je t'ai demandé. Est-ce que tu es qualifié ou est-ce que tu veux non apprendre? Qualifié, non qualifié, non qualifié. Saha, tu veux que à Marseille? Oui. من بعد نبعث لك l'adresse sur privé. Ouais. انا درت لك abonné نبعث لك l'adresse sur privé وان شاء الله فيها خير ان شاء الله. Inch'Allah. Bah Saha, bah تهلا في روحك. Merci. ما تخوفي une femme على هواك الا ما تليش خدمه معليش une Ah, femme. خويا انا يا boîte d'intérim, Tinder, مكتوب.com, كي ندير؟ Je peux pas être partout, hein. Non معليش الا كان معليش الا كان خدمه نخدم الا كان مرا c'est mieux. Ah. D'accord, صح. Une مرا c'est mieux. مرا c'est mieux الخدمه معليش avec le temps mais Pourquoi مرا معليش؟ ماشي intéressée. Non, mais attends, c'est ça que j'allais lui demander. Mais comment ça, معليش? Ça veut dire تخدم عليك؟ Non علاش تخدم عليا non علاش تخدم عليا. Parce que t'as dit une مرا c'est mieux. والخدمة؟ والخدمة؟ Moi travailler sur TikTok la كوبيس. قال لك sur TikTok. Avec le حاجة على تيك توك. Les courses ديرهم قولوا له. معليش تيك توك هو bah écoute. هو باغي مرا وياه. نخدم travailler non نخدم travailler en mécanique réparer les voitures. صح. D'accord mais نقصر مع حبابي في التيك توك هكذا mais نحوس على مرا. Attends, نسقسي حاجة. Est-ce que, parce que là, dans le live, ils sont en train de me dire بلي راك مزوج حمزة. Non, c'est pas regarder les commentaires, les jaloux. Non, jamais de la vie. ماشي مليحة. Non, jamais de la vie. Bon, Saha, écoute, Aya, bon courage. تهلا في روحك et la prochaine fois, on verra, d'accord? Merci, allez, ah, d'accord. Je Allez, t'attends. au revoir à tous. Je t'attends. Hein? Je t'attends pour toi, Voilà, voilà. Pas de problème. pour la réponse. نقارع. Ouais, قارع. هيا d'accord. هيا بسلامة. بالسلامة. في البيت ولا حي عليا؟ لا تقعد لك في التواليت. هيا راني رايح. راني رايح. جيت وندمت. كم وندمت. كي عندكم امور عائليه على راكم تبعثوا لي هنايا. حمزة صاحبي، حمزة خويا ومشي صاحبي، من الساعة راني نشكر فيك ونقول له حمزة الصبري له، حمزة لازم توالفيه، حمزة خويا مسكين هو ما راش مأمن راه يقارع، لازم تبروفي له باللي هو صحيح راه نقرها تشوف نقرها بروفي له باللي صحيح. ربي من عندك. خليني نكمل. حمزة أكيد دير فيه روح الثقة. معايا روح معايا روح تلعب معايا روح تلعب معايا. Parce que عرفني باللي نضرب عليه. نلعب انا وبليك صاحبي. Copain نلعب انا وبليك صاحبي. انا copain. بحال لا راح البس الازرق مانيش فاهم. حمزة دقيقة ما تعطيني نقطة؟ كان رانا جيعانين وكان رانا بين copains. نعطيك ستاب. انا من الحته طلع قاديرو ونهضروا عليك ونقول لها قال حمزه صاحبي وخويا و mon ami وما نبغيش عليه، وحمزه لازم تصبري يا اختي. وقاديرو مسكين شو قالت لي نبغيه كيما خويا كي comme ami. هذوك حنا حمزه دوك شنو نديرو؟ دوك هي ما صابت ما تقسم روحها لا فوق ولا تحت. شايله قالت لنا نبغي رجل اسمر، رجل طويل، رجل عنده شعر شويه تاع اللحيه. انا ما نكذبش، انا هما اللي ما عندها شهاد كاذب. والمره اللي تخلع في الشعر مراو زهوانية زهوانية زهوانية. ديبا الله يحفظك ديبا. شوفي راكي حطيتي في امر موقف لازم. يا ديبا الله يحفظك، ديبا عمري الله يحفظك. يا مالولي. يا وليدي فنقر طالع فراش لا طالع. Non, j'ai vu. J'ai vu, frère. يا وليدي فنقري قيادة خابطة يا مال وليدي. 17 وردة، 17 وردة. اي وردة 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 وردة. وانت في الفرقونة وعيني بكتا وسيدي. نور الدين حفظك نور الدين. ونين فيك توه البشر والحقني اخبر يا مال وليدي يا مال وليدي يا مال وليدي. يا والله ماني حاط معكم، يا وقسم بالله العالم اللي راكم ساكنين فيه ماني ساكن فيه انا. لا bro، كل يوم لبسي كاسكيت غتجيك شابة. وداك كل يوم لبسي كاسكيت غتجيك شابة. غني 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 نسمعك. غدوه نمشي نشري واحدة كيما تاعك North Face. حيا عليا، انا بغيت غدوه نشري واحدة حمراء كيما تاعك وانت اي ساعة سبقتيني. يا قبضتني القرينة ومن داوه لك خزيرنا يا مال وليدي. وملي تبغي تطلعي خطره جاية عيطي لي قولي باش باغي نطلع باش نلبسو كل واحد انا وياك. وهذا لا عيطي له. هذا ما تبات له كيسوا، تبات له ما تبلوش كيسوا. نبغي الغوص، نمشيو ليه الغوص. لا غوزيز لا غوزيز. قودي كاع قودي باش. قديرو قديرو، الاسئلة اللي كنت تطرح فيها الساعة عجبتني، معليش تك تكمل. صح، قولي لي est-ce que انت انسانه غادي لو كان تقعدي معايا، est-ce que لو كان نقول قعدي في الدار ما تكرهيش؟ ما تكره حتى واش كي تكون في الدار كاع تبي تزيد فيها. غادي فيها كي تكره من الدار. روح يلا يلا خلينا نتبعوا الاسئلة. يلا هذه لا كرسي الاحتراف، روح. تعرفي طيبي؟ نرد عليها. شوفي ديري يديك ماكا دوريهم. كل اسبوع بسقله. لا يديك باينين باينين باللي ما شاء الله كل صباع بصنعه. تعرفي ديري تاع مسحه والباله. تعرفي ديري الحلويات التقليدية؟ كاطو كاع. شاوري ال couleur تاعك préférée المفضل؟ كيما انا bleu والله سبحان الله. يا ولبست الازرق رايحة تقيل في الدرك ومال وليدي. انا منكم نكتب سيناريو، منكم نالف كتاب. يلا كمل كمل. حيري تعجبني فيك انك زهوانيه كيما انا على بالك، وحاره، نبغي وحده حارة. tranquille والله ما نطيقش ندخل في الشخصية تاع الناس، ما نطيقش نقول الصوالح. تعجبني وحده في حياتي تكون عندي. قول الشعب فين عنده جمهور، واش من شخصية هذا عندهم شخصية؟ كاين شي واحد قال لك سؤال قولوا. لا لا، ما نبغيش نحرج، لا اريد ان احرج الناس. قادر يطرح عليه اسئلة، خلي قادر يكمل في الاسئلة تاعو. يلا كمل في الاسئلة، يلا رانا نسمعوا، كمل في الاسئلة على ربي ان شاء الله. لو كان نتزوجوا وين نشوف، لو كان عندنا دراهم شوية في الجزائر ولا في تونس؟ سمعتكش. لو كان نتزوجوا ويكون عندنا شوية دراهم، نشرو سكنه في الجزائر ولا نشرو سكنه في تونس؟ فين راجلي فين انا؟ الله يعطيني غمه تغمني. حمزة الله ما كان، اي حمزة صاحبي ما كانش كيحضرها كيما هاك. روح كمل، والله لا عجبتنا، روح كاع الشعب راهم مصوم. انا ما عنديش الرومانسية عاود. انا وين عشت نعيش، انا كاع والله انا كاع المستقبل ما هدرش عليه. الله يعطيني فتات اللي تفتتني مرصويات مرصويات. قولي لي صح، وطيقي تعيشي في برشلونة في اسبانيا وتعلمي تهضري اني خايف اني engager معك، اني hésiter، والله راني hésiter. تعيش هذه مازال زادت في تونس، هذه ديال الصحراء تعيش. هذه ذاقت الميزيريا نهار زادت. هذه ما تخافش منها تعيش. راني نشوف في عينيك، راني نشوف في عينيك، عينين راهم contact، راهم contact راه fort. Connexion 5 balles direct. زيد كمل قاديرو، ماذا بيك نبغوا نعرفوا. اسمعي هذه اغنية spéciale لك. الزرقاء عطيتيني عهد قدامك. هذا حمزة يغنيها. هي من حقها، اي والله من حقها، هي من حقها تحوس تعيش حياتها وتحوس، وخديرو فارغ الصوالح يديها ويجي يحوس بيها، والله العظيم غير فارغ الصوالح، ويبغي هو هذا الصوالح، ويبغي هو هذا الصوالح ديال الرقان نردمها في الرملة، نقولها مليحة للروماتيز، حسابي نردمها نخلي لها غير هذه تبان. عنده الصح الواحد ما يكذبش، انا والله مغيريني parce que الصغر يفوت روحو، كان الكبر شتا يفوتو. انا كل وقت في الجامعات وفي المناجات وينجم يروح معاها ويلعب معاها في التزحلق على الثلج. انا لو كان ما نكونش مع مراة اللي نطلق روحي معاها، اللي نحسبها صاحبي، اللي قمي نهضر معاها، ما نخممش باللي دروك تحسبني باللي زعما تحسبني باللي بهل، ولا تحسبني باللي mongolien، ولا تحسبني باللي كبير، ولا نبغي نهضر مين نكون مع هذيك الانسانة، نبغي في الهضرة تاعي نرتاح معاها، ما نهضر كلشي، ما نديرش حاجة في بالي ولا هذه حاجة الاولى. ونبغي مين نكون مع مراة لازم نعرف روحي باللي هذه المراة غادي تنسيني في نساها، genre منها هي غادي نشوف فيها، ما نزيدش نشوف في مراة واحدة اخرى، genre ماشي كاملة parce que كمال لله سبحانه وتعالى، mais مين نشوف انا في la personne اللي راهي معايا نقول بلي اي انا ما دون النساء تاع برا ما يخلعونيش، انا تاني عندي وحده في الدار بومبا. ونولي مين نخرج برا نولي مقلق غير باش ندخل للدار، غير باش نشوفها ولا نتلاقى بها ولا نقعد معاها ولا كون ما نديش مراة كيما هكا، يا لو كان نحس روحي غادي نموت célibataire ونقعد célibataire الى يوم الدين. لازم من ندي وحده نكون confiant باللي انا هادي معمرت لي عيني من كاع الحواشي اللي côté من الفوق كيما قال لك كلشي. هذيك انسانه اللي هذيك واه بصح ما نطيقش ندي مرا parce que شابه وما تدخلش في القلب ولا. خلينا نسمعوا الاسئلة تاعها، خلينا رانا سمعناك، خلينا نسمعوا الاسئلة تاعها ليك. كود لا خليه يسالي هو. كمل هو كمل. صافي لا عشتوا راكم في الاحلام راكم قريب تودوا. وليتي هضريتي. لا كمل اسال، مازالوا برشا اسئلة لازمك تكمل تسالهم باش من بعد نسال انا. وانت انسان est-ce que مي تعرفي واحد تعشقي ولا انت شوية ما زعما ما تبغيش تمتم ولا تبغي ولا بالخف. انت حقوديه؟ بس قرمت. انت حقوديه. Est-ce que انت تزقي؟ كمل. انت تزقي زعما لو كان تكوني تهضري مع est-ce que واحد يكون كان يدبز معك est-ce que مجروط عليه تعاودي الهضرة ولا تقولي ولا تكوني كبيرة في عقلك تقولي non زعما السيد راه زعفان ولا راه منيرفي راه مقلق ما نتقلقش. Déjà ما نوصلش راسي كاع باش نوصل لهذا المواصل. نضرب روحي ب télécommande بحال روحي من لهنا. هذو يتزوجوا ويديروا ذراري وكاع هذو هما اللي راهم يستدخلوا. تبغي واحد تحاكي est-ce que تي تحاكيه بهلوله هكا تحاكيه spontanée؟ بزاف بزاف. J'ai vu les hommes. شنو le plat تاعك المفضل؟ كاين زوج وكاين العالمي يعني. الكسكس طعام. لا مروخيه ولا مروخيه. راني حاس وحدين هنا، راني حاس وحدين هنا شغل ما راهمش باغييننا. نحب الملوخية في الماكلة العربية، ونحب الستيك في الماكلة. هذه دقيقة. تفضل تفضل. لي حمزة والله ما نسمع صوتك حبيبي، نتمنى هكا باش تطلع اسئلة ماذا بيا نبغي نعرف. تفضل يا صديقي. هو دار تاعو بيديروا الجيل الذهبي والجيل تاع دروك. روح حمزة تفضل. إيه دروك هذوك هما اللي راهم يتزوجوا دروك خويا، هذوك الانسان هذوك كل وقت بوقته، كل وقت بوقته. دروك انا ما نقدرش دوك انا هي ما تقدرش تعيش معايا parce que وقتي مع وقتها ما رانيش كيف كيف. اش قالت لي نبغي شتي الماكلة كي دايرة وستاك والصوالح فهمني، وانا في قلبي مرة اللي تاكل معايا المرمز وقاعد كيميا فهمني. دروك يعني انا ما تصيبها وهي ما تصيبني، هاو فاهم ويا كيلعبوا ويخلطوا هكا. شحال من واحد يتزوج في ال manège، شحال من واحد هكا والله كيما نقول لك، شحال من واحد هكا يتزوج هكا على برا، شحال من واحد يتزوج في بلاصة تاع باش تزوج. هاي الحياة راه دايرة كيما هكا. صح الدين تاعنا ما قالش بلي ما تلعبش مع مرتك وما تديهاش ال manège وما تتحابوش، هذه يعني في الدين. وكاين زعما عندك امراة قلشها رجعها غوريانه صغيرة، parce que المراة تبغي هكا مي تحس روحها صغيرة مع راجلها وتحس روحها كيما الغوريانه هكا وكاع نساء. لعب لعب على انا ما تروح ال manège، انا ما في عمرها 60 عام وتروح ال manège دابا ما تلعبش تا يتقابلوا لوفلي مين تقابلوا تكلي لعبت. انا ما كنت ديال ال manège تولي كاع الارض تدور بها. ما كيف كيف ما تاخذ الشبه امك وانا الشبه امها، ما كيف كيف. انا ما قسما بالله هضره ديتها للبحر قالت لي كاع راني نتلصق من l'humidité، ما يبغوش ساكتها وانا. مانيش كيف كيف، بل كل واحد يحب شبه الماما. انا مرتي نلعبوا الحويزه، نلعبوا الغميضه، نروحوا ال manège، نروحوا نخرجوا، نروحوا نحوسوا، لعبوا كل شيء. نبغي مرات تكون لعبوا حتى ال foot. نبغي مرات تكون تلبس غاية، لاق مين تلبس لبسه لاق تجي عليها، لاق مين تلبس لبسه تدور عقلي يهبل. او انا تاني نبغي، انا تاني نخرج برا نشوف النساء ونشوف، باش انا غدوه ما نقول انا ما نبقاش نقابر هاك وهاك وهاك، لازم تكون عندي مرا مفصلة. ومازال عندك القلب تخرج مع مرتك هكا وتديها هكا وتحوسوا وتهضروا وكاع؟ كل يوم يوميا، اللي ندخل من الخدمة اللي ندوش نطلق روحي نقعد شوية ونخرج انا وياها. مين نجي للدار نبغي ندير شيشة في الدار، ندير شيشة في الدار. هي في الكوزينة، انا راني نشيش في الصاله. تبغي تجي مرتي تقعد معايا خير من اللي نروح نشيش في les boîtes de nuit ولا نشيش هكا ونتلاقى بالمدامات وكاع. انا نبغي غدا تكون عندي صاله شابه نقومها، ديك الصاله نبغي مين نحط هكا روحي في الصاله، نريح في الصاله في داري نريح. انا ماشي تاع برا، انا ما نبغيش نخرج برا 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 ونشيش صوالح و les amis وصحابي ومنا ومن هذاك الشيء تاع les célibataires. Une seule fois نكون نتزوج راني قاعد في الدار داير شيشتي في التلفزيون تاعي، نكملها نروح للدار، نروح نتعشى ونروح نتوكا تاع باش نخرج ومنا طي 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 طي. هذاك الشيء نبغي نديرو مع مرتي. لا بغيت نخرج ندي مرتي معايا، نبغي نروح نفواياجي ندي مرتي معايا، نبغي نلعب ندي نلعب مع مرتي، نبغي نهدر نحكي نفرغ قلبي، نحكي ونفرغ قلبي مع مرتي. مرتي هي تكون صاحبي. ماشي تكون ami تاعي، لا تكون صاحبي، تكون صاحبي. نبغي كاع نقولها باللي اروح تشوفي كاع شعره راهي ناضت لي لهنا ولا فيني في ولا الله يسهل، هذه مرتي. ما اي حاجة اي حاجة في راسي نبغي نديرها. قديرو اسمح لي نمشي ندير في فتنة ولا ما رانيش جايب عليك. علاش اللي عندها la taille تبغي تقصح العرب؟ عليها جواري، عليها جواريني كاع زوجوا بناتهم، اصلا ديك الرجالة كيما خديروا مازالوا كاينين، ولا البنات في الدوارات كاع زوجوا. اصبري صبري صبري. اي على هدي جاية هكا كي نشوفك ناس فوقك. اصبري قلت لك احلام يقظه. انا ما عندي احلام يقظه، نعيشهم نعيشهم. وقتنا هذا ديال هكا. هادو ماشي احلام يقظه، هادو عندك انت احلام يقظه، هادو ناس راح نعيشهم. ربي يطول لي في عمري برك نعيشهم، نخدم ونعيشهم. مرتي jeune fille لابسه غاية منا، هادو كامل اللي انتيا ما تشوفيش الصوالح تقولي بلي احلام اليقظة، بصح هادو الصوالح حنا نعيشوهم نديروهم. انا با في عمره 60 عام مازال يخرج جما يروحوا ياكلوا حبه محاجه في سلامات، وراهم دايرين كرسي في الروشيات مديت la crique، راه بلينغ يعرفها، دايرين la crique يقعدوا كراسة يشروا حبه محاجب حبه محاجب وراهم قاعدين. مين تولي 8 9 يطلعوا للدار يديروا شوية حاجة يحموها ياكلوها ويروحوا يرقدوا. عاد في عمره 60 عام. هي لازم تكون تعرفي تعيشي، ماشي احلام اليقظة. يلي والله كل واحد يتبع والديه، وما بان جاي الواحد ما يكذبش. ساكنين في grande ville ووالديهم قدامهم هكاك، حنا ساكنين على برا. انا ما كرسي، انا ما دير كرسي مع البحر، انا ما والله ما تقابل النعجه تما العشية تخرج مع الفوسي تما، والله ما تقابلهم ولا لقات كاع الدنيا الارض تدور بيا. طيب واحد ما يكذبش، طيب كل واحد وكيف مواسين ما يكذبش. صح انا راني معاك 60 سنة و70 سنة ورانا نشوفوا العجب، واه نشوفوا 80 سنة حتى كما نقولوا ويروح للبحر وكما راه يقول لا غالب. حنا كنت نروح لسيدي بو عبد الله درك ولا الحمام دلات تسيب غير تاعنا معمر غير تاعنا، ما تشوفش كاع واحد والله لو كان في الحمام دلات. لو كان الزول الناس تموت، الزول مش تموت. ça va؟ جيتو عندي ولا انا جيت عندكم؟ انت جيت عندنا. يسمحوا لي دخلت عليكم في الدار البرانيه. سمحوا لي. لا الله يسمحوا لي، انا غير جيت فايت تحمت فيكم وخلص. الله يحفظكم ان شاء الله. تنمير merci beaucoup. الله يكبر بكم. صح. T'inquiète, il est là, Sid Mimou. Ça va, Sid Mou? سلام سلام les hommes, ça va les gars? عليكم السلام, ça va et toi? Ça va bien, merci, tranquille. الحمد لله, tu viens d'où? À Marseille. صحة صحة المارسية. Nous, on Et est de toi? Lyon. On est de Lyon, frère. Lyon? Ouais. Ah, c'est bien quand même, hein. T'es quoi, algérien? Marocain? Algérien, et toi? جزايري جزايري. منين من الجزائر؟ باتنا. الله يبارك. باتنا. انت يا منين؟ شلف. وراي تلف 02. اه 02. مران مازونا. voilà رنوم ديونات وبريد الحراحر الحواوير. طريق la zone. طريق la zone في الدينيشان. خويا. راك تعرف 02 bien. Vous n'avez rien vu? نعرف 02. J'ai pas vu. الله ربي يحفظكم ان شاء الله، ناس باتنا ناس ديروا ستان grande dédicace لكم، ربي يحفظك العزيز الغالي. حبيب beau frère، ربي يحفظك frère. merci voilà السلام عليكم. حمزة هذا حمزة عينيا نعطيهم لهم. السلام عليكم، الله يسلمك سي الحاج، خير عليكم. حمزة مليحو والله لا توحشتك حمزة، والله لا توحشتك. الله يسلمك. يا ودي الحاج الساعة بغيت نطلع، كان واحدة من تونس ساكنة في بلجيكا وانا باغية الزواج، وقالت لي خصني واحد نديه من البلاد ويكون كبير. عيت انا ندور في راسي، ندور ندور ندور. عاودي عليا يا حمزة، حمزة وانا حمزة وك حمزة. والله لا حمزة، والله لا. خاوتي قولوا واحد منهم بلي نقول له خضيرو يقعد مع التونسية باش ان شاء الله. شو الحاج كي نطلعها نقول لها انت اللي كنت نحوس عليك وانت العمر وانت الكبده. قالت لنا واحد الرومانسي. ما في يا ما في يا ما في. خلي ال moustache يبان. قالت لنا نبغي ال moustache، خلي ال moustache يبان. واش هكا هبط الكاميرا. راني شايب، راني شايب الشيب. شوف الريكوس كيسمو خويا الريكوس. ريسك ريسك هذا تاع من العطاف. انا درت لك abonné صاحبي. شوف خليني غير بالك نزوجوا على ربي، نسبب له في الخير ومن بعد نعاودوا نطلعوك خويا. والله لا صحيح. الله يحفظك يا ريسك صح اخويا. يا ريسك صحيح، راك قاعد مع الحاج راك مريسكي. ايه تكمل. راني داخل في بعضها يا حمزة، راني باغي نتكسل والله. لا الحاج شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ اه شحال في عمرك؟ نقولها فونا، نقولها mineur. طيح mineur الحاج، طيح mineur احوج. mineur 24 24 24 24. زايد بالسبت على 1:30، زايد فوق الدارة. هذه تحية حمزة. خالتي قولوا واحد منهم يهبط. الحاج كي تطلع هدر شوية français كيما مضاري، يقول لها je t'aime منا من هي، I love you منا من هي. ايه هذوك الدخلة تاعي، هذيك هي الدخلة تاعي. je t'aime قلب قلب. صح je t'aime قلب قلب. استنى خالتي يقولوا شي واحد منهم يهبط. خلونا نديروا هذا الخير لله في سبيل الله. هذيك التونسية والله ما تغبنا، والله راك تعاون في القلالي، والله ما تغبنا. خويا الحاج بلا جميل. انا كي قالت لي خاصني واحد يكون moustache ومن ولي عييت نضرب بال moustache، ما راهش كاين، ما غير الحاج دودو ال moustache بروحو راه قريب يفقد. الله يسلمك. الشيب راه demandé كل حياة الشيب راه demandé. ابراهيم ابراهيم حمزة بعث لي ابراهيم سكروت. لا بلينك. طلع شو بلينك؟ طلع بلينك كنا بلينك. بلينك دقيقة الحاج دقيقة. والله لا خلطها كحلة صاحبي هوت. صح يقول لك اسمع هذيك التونسية اللي قالت لنا راني نحوس على واحد نتزوج به. شوف مع الحاج. الحاج قالت لهم خاطرش حمد والله ما عيطوله صاحبي خلطت على جالك. اسمع شو لصقوها في الحاج. هاي كل ما يستر عليها الحاج دودو. يقول انا كاتب ونكتب الشعر كامل كامل. جيبوا له نص ساعة راح. هو يعيطوا له. شوف طلع رجعت ما طلعهمش هذه الشرجات يعيطوا له. رجع صاحبي درت الحرب على جالك ضروب. على بالي انت اخويا. شوف الحاج دودو jamais شافها. قال لي الدخلة تاعي، قلت له bonjour، قال لي ساعة، قال لي ديك الدخلة تاعي، قال لي خطاتك. شكرا. لا الحاج مسكين. زعلان. خوتي ما تعيطولوش، خلونا نقصروا. هم يعيطوا له بذاك ال numéro اللي دارنا وبشرنا به. صح تهلا فو تاعو حمزة. شكرا كريم. انت شكون انت؟ ما بغاش يرفد فانا. حمزة الله بعد اللي مسحقك في واحد الامر. معليش. من بعد privé. من البارح انا نخمم عباك توسوست. ما عنديش مين غير على حاجتي وصايب. بنيتك عايشه في فرنسا انت؟ سكت غير على حاجة. في فرنسا ومن بعد مشيت لباريس ومن بعد رجعت لبلجيكا. وراكي عايشه في بلجيكا دروك؟ واه دروك pour le moment راني في بلجيكا، mais des fois نمشي ونجي حيت عندي صوالح تماك في فرنسا. هادي راهم يقولوا لي داوك la liquide، داروا لك la liquide. حمزة عود بشرف. والله طلعتها. حاج دودو. واحد قال لي حمزة سوداني. كشان فيا ريحة القهوة ولا؟ ما كاش ما خرجليش كاع. انا سألت له. باش الله سبحانه حسب روحها شابة، حسب روحها شابة، اي حسب روحها حاجة شابة وحاجة كبيرة. هذا شو غادي والله شوف، هذا تشوف، انا نقول لك على ونقول لك الشعب الجزائري تاعنا ما شاء الله. حبسي تيك توك. انا نقول لك ال live تاعها قالتها لهم ال live تاعي كان يطلع لي زعما 50 60، ومن حيت بديت نطلع معانا قالت لهم يلحق لي حتى الان K 2 K. من حقها تقولها. لا ما بغى يطلع الحاج. حدثو قاعد مع هذا الطفل الصغير يحشي له كوني خليته معاه. هذيك هو الشواطي، الله معاك والله لا شواطي. مو براجل مروك كنت تشوف له ميزت. الحاج يدير لك كارثة. واحد قال لي حمزة هل أنت من معجبين صفحات مطلقات عراق؟ والله ما راه علاه، ما راه يفوت ولا ما راه يفوت عنده. صعيب. اول حاجة ودي كي دعوتك. ال connexion كملت لي وراني نفليكسي ليبو او بو. صاي درت جديد. طالب اللي مقودة عليا. الحاج صاحب اللي كان خايب، الحاج ما يعيش، الحاج ما يعيش في بلجيكا، كان خايب البرد. الحاج تعيش في بلجيكا الحاج. عندي يقول لي البرد وكاع ما يتزوجش، يقول لي البرد ويقول لي ما نعيش في بلجيكا. حاج تعيش في بلجيكا normal. ودي بلجيكا مليحة، خمن نقعد لهنا راني خلص كما الذباب. والله بلجيكا مليحة، ودي أوروبا كاع مليحة. والله راني متمني نروح فما. ابراهيم راك مليحة. والله لا غاية الحاج والله لا حمزة بغى يدير النية معاك، اسمح لي. إيه. شاف لك واحد المخلوقة، واحد الأخت ما شاء الله الله يبارك. ما تحسش البابا. قالت لها قالت الحاج. ها؟ بدرو. بدرو. مرحبا. أمن باللي بدرو صاحبي جا عندي. وين بدرو سلوفينيا. بدرو والله لا توحشت حمزة بدرو والله. والله لا جا مسكين، هو جا مهود. ما راحش اماني، ما راحش. ما هوج ولا نحسبو غادي ويجي ولا ما غادي. سمعت الطبيب على بالك تروشت. حاج المهم على كل حال. فتحت على فاش بيدخل طوموبيلته ولا معمره بزاف. المفتاح راه عندك على فاش؟ ودي والله غير كاسه وهالو معمره بزاف كل التروتينات. ها؟ هو راه هابط البلاد. ودي والله غير كاسه وهالو لهنا، نقسم لك بالله ما يخلوا له حاجة. ودي نقسم لك بالله ما يقولوا بات فيها فرنسا بلاد السراقه. سيدي مستعطقوها له ما خلاو له فيها والو. كان هابط للبلاد كعبه ما خلاوهالوش. الشعب غير الحمد لله ابراهيم والله سؤال عليك. ها قلت لك حمزة بايريق لك، حمزة بايريق لك. وحده سقسات عليك وقالت لها نحوس على راجل لا راني واجد. لا راني واجد ندير الزوجة كاش ما تهربني من الزمان. راني خلاص كيما الذيب. كاين. هو ضربونا. وعندي بزاف ابراهيم من ذيك الليلة ما عمرش les lives من ذيك الليلة. هاي والله غير نروح نقعد معاه في الطوموبيل. قلت لها حمزة واحد الاخت مسكينه قالت لها راني حوس على راجل، وحمزة قدم لها قال لها عندي صديقه تاعي وكهرباء راه sérieux. ايه والله نحن حمزة يروندي service. شوف خاوتي يقولوا شو ديك الطفلة دي. شوف الحاج ما تقوليش البرد في بلجيكا وما نجمش نعيش والثلج. هادي معليش تقبضني الروماتيزا. سوسو. هادي la Belgique مليحة، la Belgique مليحة. تحيا أوروبا، تحيا أوروبا. والله راني متمني حاج نوصل تما فما. بلجيكا والله يسمع راني لك متمني المسطاش نوصل تاعو فما. هاكم كف بالسد. لا لا، راهم كبار، راهم كبار. شفت نقول لك كيصبحوا دايرين. راك تسمع فيا بلينك. راهم كبار، نصلحهم نصلحهم. خوتي هما راهم كويسين ولا لا؟ كوازي كوازي اللي قراو كوازي، ديروا له capture، ديروا capture حمزة. التحفيفه حففت له البارح حمزة، تحفيفه شابه. واحد صاحبي. والله كون يطلعني مع ابراهيم هذه البلجيكيه، كون يطلعني معها فما. عجبتك؟ شفتها؟ والله كاع، والله كون يطلعني. شفتها؟ انا هبلت لهنا، والله لا هبلت. لو اسمع هاد السيد اللي كيخرج في قلبه هو اللي بحال ذلك راه يعشق فيهم على بالوش، قال لك والله لا عجبتني. اسمع اسمع، انت ما فهمتني، نقول لك انا في روحي كنت نحوس عليك. صدق كيف نديرو باش نطلعوهم؟ كيف نديرو؟ لازم هما يروحوا عندها، يقول لها يروحوا عند قادير يقول لها حمزة وكسموه طالبينها. حاجة دوك انت، حاجة دوك انت. صح كي نديرو؟ روح راني مع الحاج، روح علينا نطلع السلعة عندي انا، روح. السلام عليكم. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. كاينه بشارة تاع خير ان شاء الله، يكون ربي فيها التسهيل ونور الخير ان شاء الله. la blonde تهبط عند بليك محتاجها، وانا بين ن proposer لك واحد الامر، وهي تروح عند بليك proposer لها واحد الامر. صح. صح، روحي عند بليك، روحي. la blonde ان شاء الله زيني تشونيتك وروحي عند بلينك، هاي ان شاء الله فيها خير. تطلعي عند بلينك، انا نهدر معك ومن بعد نجي عندكم. راكي تسمع فيا la blonde؟ بلينك راه مع اغنى رجل في العالم، بين زوجوها بالحاج ديدو. سكت انا بين زوجوها بالحاج ديدو، انا مريكليلو فاهم فاهم اوه علم كاين راني جيعان انت. الله يرحم الله يحفظك بدر، طحت عليا ربي كيكتب لك حاجة. والله هذه chance خليني نجيعان. اسمع ريح اش الريح اشرف قال لي قاعدة في دوك 5 دقائق خليت ريح عم يقبلوا صوالحك. قال على الثقة. لا لا الثقة كاش بلاصة؟ قال كاش. شنو مقاري هنا من الطاقة؟ اشرف جيب على الطاقة، وكان قالوا هنا على الطاقة. وين الطاقة؟ هنا على الطاقة. والله قالوا هنا. frites tomates. عطي محمد يجيبها. ايه frites tomates، frites tomates. روح جيبها. انا درتها عند الباب تاعها وشنو؟ لا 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 جيبها هنا. دوك اشرف يقيدك، دوك يقيدك. اسمع اسمع، خليني نشوف نلحقهم ونجي. اللي قلت شوية امور ونجي. صح. راني جاي. راني في الصالون، راني قاعد على ال fauteuil، حاجة ما تخصنيش. تونسية حاجة ما احلى couple في العالم، احلى couple. انا نهاود تونسية. انا حاجة هادي راحت. بصح طيارة حمزة، والله لا شابه حمزة طيارة. انت ما تعرفش الرومانسية، امال شنو قلت لها انا الحاج؟ هي انا راكي عجبتني. اوجي اوجي قلت عليها direct حمزة. شنو قلت لها انا الحاج؟ قلت لها راكي عجبتني واني باغي نديرك ma vie وعمري ونقلشك ونشربك الفيتاجين وناكلك ال gaufrettes، نشربك نقاوس، escalope، tacos. قال لك خليها جايين. شوف ما عندك ندري عم مناقش. حاج تقلق على بالك صارتو حامي. بصحتك يا حمزة، بصحتك. الله يسلمك غير حاج. ولا عارف حمزة بات عشيتو. ايه. بالعدس بارد، والله لا براه بلا بارد. انا ولادي مليح مليح بارد، بات والف تعيش في بلجيكا. على بها راه قضتني الروماتيز، على بها راني نبرد يا حمزة. والله لا على بها راني بزاف. لا اله الا الله محمد والله ماشي مشكل بصح راحت يا حمزة، راحت والله سمرتني. خديرو قسما بالله، خديرو هو اللي داها. زعما قاديرو يبغيني ياس. انا قلت لها اغنى رجل في العالم. لا والله لا. شنو معناتها انت est-ce que انت تحب؟ لا قادر، ايه قادر هو اللي خطفها. راه يلعب dix. هيا ها، هيا روح، هاي الحاج ها دبرنا لك امرأة. روح حمزة رجلة تشوف. Bonsoir. Ma chérie. Vous parlez français? Oui. Alors je vais vous présenter le Hadj Rabah, le président de l'équipe nationale Algérie. Oui. Ok. هذه مليحة اللاش تاعك هذه. تعرف تهضر فرونسي الحاج؟ Tu parles français؟ والله ما نعرف je suis tu.